السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مرحبا بالإخوة والأخوات أعضاء المبادرة الطيبة. في هذا الفيديو هنشرح جزء رقم 2 من شرح الدرس اللي هو Lesson02 بعنوان BuildingLayouts. نقول بسم الله، توكلنا على الله. Okay, so we've seen text view code for the first time. But it's kind of hanging out in limbo. Right. We do need a space where we can sort of house it. Yeah, and that space is an IDE. Wait, there's that acronym again. Yeah. What did it stand for, Catherine? Integrated Development Environment. Right. And we are going to be using Android Studio in this class. This is what it looks like. Still a little intimidating. Yeah, I think we might need something that will help our learner ramp up a little bit easier. So we've been working on developing something that is Android Studio on training wheels, and in the tradition of really convoluted acronyms in computer science, we're calling it XMLV. Which stands for XML Visualizer. So you write a little bit of XML, you get to see the output. You write some more, you get to see more output. Yeah, so let's go use it. Okay. Since this XML Visualizer was طبعا في الجزئية اللي فاتت ديت كانوا بيتكلموا على المحرر اللي هو الخاص بالأندرويد ستوديو، وقالوا احنا عندنا حاجة كده يعني بسيطة جدا هتساعد الناس المبتدئين في بداية دخول عالم الأندرويد ان هم يكتبوا اكواد XML عشان يتدربوا عليهم، يعني مجرد بس التدريب في البداية. فبدل ما ندخل في تعقيدات الأندرويد ستوديو وندخل نكتب الأكواد ديت مرة واحدة، احنا لسه بنتعلم أساسيات مع بعضينا. فاحنا هنستخدم حاجة هنا اسمها XML Visualizer بتاعهم. ده زي ابلكيشن، ويب ابلكيشن كده عاملينه، بكتب فيه أكواد XML اللي هو على الجهة اليسار ديت، وبعد كده الاديتور دوت او المحاكي دوت بيترجم لي الكلام دوت لحاجات موجودة او ادوات بتظهر في الجزئية ديت من الشاشة. هو طبعا ده مش نظام اندرويد، ده يعني ده ويب ابليكيشنز محاكي لصيغ الاكس ام ال، بنستخدمه عشان بس نتعلم اساسيات كتابة اكواد الاكس ام ال، وبعد كده لما يعني نوصل لمستوى كويس هنتنقل للاندرويد ستوديو، وبعد كده يبقى شغلنا على الاندرويد ستوديو. فخلي بالك من المعلومة ديت عشان بس ما حدش يحصل له كونفليكت، طب انا اكتب الاكس ام ال هنا ولا اروح اكتبه في الاندرويد ستوديو؟ لا، انت شغلك الفعلي هيبقى في الاندرويد ستوديو، ولكن دي عشان بس دروس لسه تأهيلية ولسه بتتعلم فيها بدايات او البيزكس الخاصة بالاكس ام ال، فانت هتكتبه في المحاكي بتاعهم. المحاكي هيبقى الرابط بتاعه موجود في هذا المكان، لينك تو اكس ام ال فيجواليزر بتاعهم. ده بليفت كليك عليه بيظهر لك او بيعمل لك تحميل لهذا المحاكي. was created specifically for this course, it won't provide all the functionality that Android Studio supports. But eventually, in the problem set of this lesson, we'll get you into Android Studio, so you won't need this website anymore. A link is in the instructor notes if you want to follow along. For this code, the text says happy birthday, so when I look at the device, it says happy birthday. Now let's try to change the text to happy birthday, Kunal. And then when I zoom in on the device preview, you see that it says happy birthday, Kunal. Now what happens if I try to change the width and the height? I'll pick some arbitrary values like 300 dp for the width and 500 dp for the height. And now in the preview pane, you see that the text view is a lot bigger. The text, though, however, is still the same size in the top left corner. Notice that for the width and height value, طبعا هي هنا عدلت في الخاصية اللي هي خاصية التكست، اندرويد تكست، اللي خاصة بالإليمنت او التول اللي هي تكست فيو، أداة عرض النصوص. لما غيرت هي لعبت في الخاصية ديت، تعمل لي ريفلكت في الفيو الخاص بالسيميوليشن دوت او المحاكي ده. مجرد ما بكتب او بغير خاصية التكست بتتأثر بيها في المكان دوت. وبرضه هي غيرت في حاجة اسمها اللي اوت ويت واللي اوت هايت، بحيث ان انت تقدر تتحكم في العرض الخاص بالكنترولز اللي هي تكست فيو، وتقدر تتحكم في الارتفاع الخاص بالأداة من خلال اللعب في الخصائص ديت. طبعا انت ممكن تجرب الكلام دوت سواء في الاندرويد ستوديو او تروح على الفيجواليزر بتاعهم هنا، تلعب انت في الخصائص ديت، وهتلاقي ان كل شيء تم تعديله في المكان دوت.
تمام. use of 300 and 500, it is followed by dp in each case. This is a unit of measure, like centimeters or millimeters, that we use to describe the size of views on Android, as well as the distance in between views. The unit dp stands for density independent pixels. Let me explain why we need that. Say these beautifully drawn rectangles represent different devices. They're the same physical size, but they differ in terms of resolution. This is a medium resolution device with a medium number of pixels on the screen, high resolution, and an extra high resolution device. When I say pixel, I mean a phone screen is made up of many tiny squares which are pixels, and they light up based on what you're looking at. So if I define the size of a view, for example a button, to be 2 pixels tall by 2 pixels wide, this is what it would look like on a medium resolution device. On a high resolution device, it would also be 2 pixels by 2 pixels, but it's a little bit smaller because there's a lot more pixels trying to be packed into this device. And then on an extra high resolution device, where there's tons more pixels packed into this space, this button is actually pretty tiny. I can barely tap on it with my finger. I have to use the edge of my finger or my fingernail to reach it. Just because I have an extra high resolution device doesn't mean I have a smaller finger. I still want to be able to tap the buttons on the screen. And that is why we have density independent pixels. I can define my button to be 2 dips tall by 2 dips wide. And this is what it would look like across the different devices. It's the same physical size, but under the hood, Android is mapping it to a different number of pixels. You don't have to worry about any of that logic. All you need to remember is that you need to define your sizes in terms of dip values. When designing your apps, we recommend that all touch targets, like buttons, should be at least 48 dips tall and wide. Notice that it says 48 dips and not 48 pixels. Otherwise, it would be really tiny on this extra high resolution device. This will make your app easy to use for everyone. So with all of this knowledge, I want you to try your app easy to use for everyone. طبعا الجزئية ديت هي شرحت وحدة القياس المستخدمة في في التحجيم للأدوات اللي هي تبقى موجودة على صفحة أو السكرين الخاصة بتطبيقات الأندرويد، اللي هي وحدة اللي احنا بنقول عليها الدي بي. واحنا قلنا دي بي ديت ستاند فور ليه، يعني بتشير لإيه؟ بتشير لكلمة اللي هي density independent pixels. مش مهم يعني الترجمة الحرفية، ولكن اللي عايزك تفهمه ان ديت وحدة القياس حاجة شبه السنتيمتر او المتر بالطول والعرض، يعني للحاجات والارتفاعات والكلام ده نفس الشيء ليه هنا في وحدة قياس، ولكن وحدة القياس ديت خاصة بمين؟ بشاشات الاندرويد. تمام. هي عبارة عن نقط بيكسلز معينة موجودة على الشاشة، طبعا نقط وهمية انت ما تقدرش تشوفها، ولكن الجهاز نفسه كديفايس يعني كآلة نفسها بيستخدم الكلام دوت عشان يقدر يحس انت بتدوس بتعمل تاتش فين في اني مكان على الشاشة، وبعد كده بيعمل ريفلكت للمكان اللي انت دوست عليه. انت يعتبر في حقيقة دوست على بيكسلز، تمام، على الشاشة ديت. فلما بتدوس الديفايس او الآلة بياخد المكان اللي انت دوست عليه البوزيشنز يعني، وبيعمل تفعيل للأوامر اللي الابليكيشنز واقف عليها. يعني لو انت دوست على بيكسلز دي تحتها ابليكيشن ظاهر فيه زرار، هيتعمل فيه كليك على هذا الزرار، يعني هيتم تحديد يعني عمل فاير او تشغيل او اكسكيوت تنفيذ لامر اللي انت عملت اكنك ضغطت على المكان دوت. طبعا هي بتقول لك ان الموضوع الدي بي دوت طبعا كوحدة قياس مهمة جدا، لان هي بتفرق يعني في اسلوب العرض. احنا قلنا دي وحدة قياس بقدر اتحكم فيها في العرض بتاع الاداء على الشاشة والارتفاع الخاص بالاداء. ف بما ان الموضوع مربوط بالبكسلات، فانا عندي هنا ان البكسلات بتختلف من جهاز للاخر، اللي احنا بنقول عليها الريزوليوشنز، اللي هي دقة عرض الشاشة بتاعتي. زي مثلا في اللي هو لو ريزوليوشنز، في اللي هو الميديومز، في اللي هو الهاي ريزوليوشن، وفي حاجة اسمها اكسترا هاي، يعني ده اعلى دقة. طبعا الموضوع هنا مش متعلق بحجم الجهاز، لا، ممكن يبقى عندك اكتر من جهاز ليهم نفس الابعاد، يعني ان كان كبير او صغير، وبيختلف كل واحد منهم على حسب الدقة.
وطبعا الجهاز اللي بيبقى فيه دقة الريزولوشنز بتاعته عالية ده بيبقى نقاء الصور بيبقى اعلى، الالوان فيها بتبقى افضل. طبعا التصوير لان الاجهزة ديت بما ان فيها هاي ريزولوشنز فالكاميرات بتاعتها برضه تبقى هاي ريزولوشنز. طبعا اللي يهمني في الجزئيه ديت ان الاجهزه اللي الريزولوشن بتاعتها قليله، فهلاقي ان الكنترولز بتاعتي لو انا قلت مثلا ان 2 دي بي باي 2 دي بي يعني عرض مع ارتفاع للاداه بتاعتي، فالكنترولز بتاعتي هتظهر على الشاشه. يعني انا بمثل المستطيل الخارجي ده بمثله مثلا بشاشه الاندرويد، تمام. طبعا ايا كان بقى يعني الحجم، احنا مش بنتكلم هنا في حجم الجهاز ان كان هو كبير ولا صغير او وزن والكلام دوت، احنا بنتكلم في دقة الشاشة نفسها اللي هي البكسلات اللي بتكون منها الشاشة. عندي مثلا في المثال دوت قلت لك ان ده عبارة عن شاشة البكسلات فيها قليلة او ميديم متوسطة، وقالت لك ان ده بيمثل لي شاشة اندرويد الريزوليوشن الدقة فيها بتبقى عالية، وهنا بيمثل لي شاشة اندرويد الدقة فيها اكسترا يعني اعلى، يعني يعتبر اعلى حاجة في الريزوليوشنز. قالت لك هنا لما انا بمشي بنظام 2 دي بي و2 دي بي اللي احنا بنقول عليها لي اوت ويت ولي اوت هايت، الكلام دوت بيأثر لي في ظهور الكنترولز نفسه. يعني الشاشات اللي الدقة بتاعتها متوسطة مثلا او قليلة هتلاقي ان الكنترولز بتاعتك واخدة الشكل دوت، تمام. هنا المستطيل الواحد بيمثل لي 1 بكسل فهنا 2 بكسل في 2 بكسل، فهنا بقول هنا طبعا هو يعني بقول 2 دي بي مش بكسل فعلي، هنا density independent بكسل، فاحنا مجازا هنقول عليها بكسل. فكل 2 بكسل فانا بقول هنا عندي 2 في العرض وعندي 2 في الارتفاع. فحجم الكنترول بتاعي هيبقى موجود في الشاشات اللي دقتها ضعيفة شوية او قليلة هيبقى واخد الشكل دوت، بينما في الشاشات اللي هيبقى دقتها اعلى شوية اللي هو هاي فبالتالي هيبقى في حجم البكسلات بتقل، لان هنا كل مستطيل كبير فالمستطيل بتاعي بيقل، فانا لما اعد 2 بكسل وهنا 2 بكسل في عرض وارتفاع بتاعي هلاقي ان حجم البكسلات هيقل عن الشاشة التانية اللي هي كان البكسلات فيها كبيرة لان دقة الريزولوشن فيها بتبقى قليلة، تمام. فهنا الكنترولز بتاعتي هتبقى اصغر، يعني الكنترولز هيبقى شكلها مثلا كده، الكنترولز بتاعتي هنا هيبقى شكلها بهذا الشكل، تمام. الشاشات اللي هي هاي ريزولوشن او اكسترا هاي ريزولوشن هتلاقي ان الكنترولز بتاعتي بقى حجمه اقل مثلا بهذا الشكل. انا بحاول ان انا ابسط المعلومة. يبقى هنا شكل الكنترولز بتاعتي في الشاشات اللي دقتها قليلة، وهنا حجم الكنترولز بتاعتي في الشاشات اللي دقتها يعتبر هاي، وهنا في الشاشات اللي هي بدقة الكنترول يعني الريزولوشنز بتاعها بيبقى اكسترا هاي. طب ده هيفيدني في ايه او هيهمني ايه في موضوع الكلام دوت؟ قلت لك ان انت لازم تاخد بالك من الحاجات ديت عشان الابليكيشنز بتاعك لما بيجي يتعرض على اكتر من جهاز، تمام. انت بتعمل ابليكيشن ليه؟ بتعمله عشان يشتغل في اكتر من ديفايس بيلعب عليه نظام التشغيل اللي هو الاندرويد، تمام. بس انت ما بتعملش تطبيق يشتغل على شاشات مثلا معينة احجامها صغيرة او كبيرة، او تعمل تطبيق يشتغل مثلا على الشاشات اللي هي شغالة بالريزولوشن هاي بس. يبقى انت كده بتعدم الاجهزة او فرص الناس اللي تقدر تستخدم التطبيق بتاعك وشاشات الاندرويد بتاعتهم ضعيفة زي اللي هو يعتبر لو او ميديوم ريزولوشنز ديفايس. فخلي بالك من النقط ديت وانت بترسم الكنترولز بتاعتك عشان تعرف ان الكنترولز بتاعك او عفوا الشاشة بتاعتك ديت لما تظهر على اجهزة الريزولوشن بتاعتها قليلة او ضعيفة هيبقى شكلها ايه. طبعا هي ادت هنا ريكومنديشنز يعني توصية ان على الاقل الكنترولز بتاعتك يبقى ابعادها 48 دي بي طول في عرض، يعني ما يقلش عن 48 عشان الشاشات اللي هي الاكسترا هاي ريزوليوشنز لما اجي اعمل دوس يعني ادوس بصباعي على الشاشه اقدر ان انا اعمل عمليه التاتش بطريقه سليمه. فطبعا ده بخلاف ان الكنترولز نفسها المفروض تبقى ظاهره قدامك، يعني احنا قلنا في الاكسترا هاي هتلاقي الكنترولز صغيره كده بحيث ان المستخدم مش شايف هو يعني هيدوس على ايه، تمام. وخاصه لو الشاشه بتاعتك فيها اكتر من كنترولز، يعني ممكن لو في كنترولز تانية هنا انت لما بتعمل تاتش فطبعا صباعك يعني ممكن يعمل تاتش على الاثنين، فالديفايس نفسه مش هيعرف انت تقصد بايه بالحاجات ديت، تمام. خلي بالك من النقط ديت. 1. So with all of this knowledge, I want you to try and change the text view code now.
you're going to be writing your very first lines of XML. How exciting! So first try to change the text in the text view, and then try to change the size of the text view. Then I want you to try to create an error, sad face, and then I want you to undo it, happy face. طبعا هي طالبة منك شوية مهام كده صغيرة، ان انت بتعمل عملية تغيير للنص. هتغير النص اللي هو الخاص بالأداة اللي هي تكست فيو. فبتيجي طبعا طب فين انا بعمل الكلام ده فين؟ المفروض انت بتفتح هنا الفيجواليزر ده بتاعهم، والمفروض انت بتلعب في الخاصية اللي هي تكست عشان تغير محتوى النص دوت. وهنا بتحاول ان انت تغير، بتعمل changing للسايز اللي هو ايه، حجم النص نفسه. وبعد كده بتحاول ان انت تعمل ايرور، تمام، وبتعمل عملية undo يعني بتعمل عملية تراجع لهذا الخطأ. طبعا هي الكلام ده هي هتعمله عملي دلوقتي وتشرح لك الكلام دوت. نقول بسم الله. Alright, so first we load up the web page that was linked in the instructor notes. We see that it's populated already with some code for the happy birthday text view. And then on the right, we see the preview in the device. To change the text that appears here, we need to change the value of the attribute called Android:text. So in between the quotes here, we can change the message. We can change it to, happy birthday to my pet hamster. Then on the device, we can see that the text has now been updated. Woohoo! To change the size of the view, we can modify the width and height attribute values. So in between the quotations, we can delete that and change it to something like 250 dp. And then for the height, we can change it to like 450 dp. And now we see that the text view with the gray background is now a lot bigger. Cool. So the last part of the quiz was to try to create an error. So if I delete the / and the angle bracket, then I get a bunch of errors that show up on the bottom here. Also, the device grays out because there's no valid preview to show on the device anymore. These errors can help you fix your code, but since we know what we need to do to fix it, we can just hit Ctrl-Z to undo the changes we made. The undo shortcut is really useful to use, so it's Command-Z on a Mac or Ctrl-Z on Windows. We can create other errors as well, such as deleting a quotation mark, and then we see the error down here. We can hit undo to make it come back. Or we can change darker gray to Parker gray, which apparently Android doesn't recognize, unfortunately, so we can just switch it back. طبعا الكلمات اللي هي تم تداولها في هذا الفيديو اللي هو الأندرويد ستوديو. طبعا ده اللي احنا قلنا عليه اللي هو الاي دي اي المستخدم في كتابة اكواد او تطوير بيئة التطوير الخاصة بانظمة تشغيل اندرويد. والديفايس دوت اللي هو يقصد بيه اللي هو جهاز الاندرويد نفسه، اللي هو جهاز الموبايل بقى، سواء كان موبايل او تابلت او اي شيء. density independent pixels ديت اللي هي وحدة القياس الخاصة بالشاشات، تمام، ودي انا بستخدمها عشان احدد العرض واحدد الارتفاع الخاصة بالكنترولز بتاعتي. The reason why we asked you the last question about creating an error and fixing the error is because an important skill of developers is to be able to get past errors. There's no developer who writes code perfectly the first time. If you think about it, like the whole Google search product was not written in one day perfectly. It was a lot of iteration over many years, and it continues to be. So regardless of whether you're a new developer or you're an experienced developer, in order to get to the end goal, it's not exactly a straight path. You'll run into obstacles along the way, and you have to be really creative in terms of trying to come up with other solutions to go around that obstacle. So once you get around it, then you'll run into another obstacle, and so on. And you just always want to keep thinking of ways to get around that obstacle. And eventually, after a lot of work, you finally find the path to the goal. And even though it was super challenging, it was totally worth it in the end because you feel empowered and confident and just really proud of your work. So the really good developers know how to rebound from an error and continue with their work.
So here are some habits and strategies that they use to debug or fix their errors. First, they read the error message. طبعا في البداية هي اتكلمت عن سبب ان هي طلبت منك ان انت تعمل خطأ وانت بتكتب الاكواد الاكس ام ال في الاندرويد فيجواليزر دوت، وقالت هو السبب من دوت عشان نتعلم مع بعضينا ازاي ان احنا نعمل عملية فيكس للأخطاء بتاعتنا، لأن مفيش مبرمجين ما بيخطئوش، لا حتى في بيئة التطوير نفسها مش مع الشركات الكبيرة دايما بيحصل أخطاء. وقالت إن مفيش ابليكيشنز بيتكتب في يوم واحد، حتى الجوجل يعني نظام التشغيل اندرويد دوت ده عبارة عن نتاج أو محصلة مجموعة من العمل دوت ما تمش في يوم واحد، ده هو عبارة عن مجموعة من السنوات دي تم فيها مجموعة من الاختبارات ومجموعة من العمليات ما بين أعضاء الفريق الخاصين يعني بتطوير نظام تشغيل أندرويد، عشان في الآخر يظهر لك نظام الأندرويد دوت. فطبعا الهدف من كده تقول لك يعني بتحاول تديك إن إيه ترفع من معنوياتك، عشان لو أنت حاولت إن أنت تكتب شيء وأخطأت فيه فما تحسش بالإحباط أو تحس إن أنت قصرت في شيء، لأن ده طبعا شيء طبيعي. وقالت ان انت لازم تحاول بقدر الامكان ان انت تدور على السوليوشنز الخاص بالخطأ بتاعك وتتعلم من الخطأ دوت بحيث ان انت تتجنبه بعد كده في المستقبل. المفروض ان هي هنا هتقول لك ايه الخطوات اللي المفروض انت تعملها عشان تتجنب الاخطاء اللي انت ربما تقع فيها في المستقبل باذن الله. When you're writing a document in Google Docs, for example, if there's any misspellings, then it will tell you with a red underline. Similarly, in Android Studio, if you have typed XML incorrectly, then it will have a red squiggly underline or it will be highlighted in red. طبعا أول خطوة في عملية تنقيح الأخطاء، أول حاجة أنت المفروض تقرأ الخطأ صح، تقرأ رسالة الخطأ اللي هو read the error message. وشبهت مثلا لو انت مثلا في اي برنامج خاص بمحررات مثلا زي الوورد وكتبت مثلا كلمة خطأ فبيعمل لك هنا اندرلاين، بيعمل لك خط هنا ريد اندرلاين يعني خط باللون الاحمر، فبيدل ان انت هنا عامل شيء خطأ. فنفس الشيء في الاندرويد ستوديو، اي حاجة تبقى كاتبها خطأ هيبقى معمول لك هنا تحتها خط لونه احمر، دليل ان هنا في خطأ في المكان دوت او في التاجة ديت عموما. وبعد كده في السطر اللي فيه الخطأ بيعمل لك هايلايت باللون الاصفر، فده بيشير لان التاجة ديت بالنسبة ككومبايلر او بالنسبة للراجل اللي هو الاندرويد ستوديو مش قادر يفهم ايه اللي انت كاتبه في المكان دوت او في التاجة ديت. Also, in this bar on the side here, it will show you the message if you hover over the red bar. In our XML visualizer, there's also if you hover over the red bar. طبعا برضو بيعمل لك حاجة زي notifications كده في يعني شرطة كده باللون الأحمر بيشير لأن هنا في السطر دوت في خطأ، عشان لو أنت عندك بلوك كبير من الأكواد اللي هي مكتوبة بالإكس إم إل وعايز تعرف إيه الأخطاء اللي موجودة في الصفحة أو الدوكيومنت ديت أو الملف ده، بتبص على الشريط الجانبي هتلاقي هنا ايه في علامات باللون الاخضر عفوا باللون الاحمر، فده بيشير ان هنا في خطأ في المكان دوت، بتدوس عليها بيوديك السطر اللي فيه خطأ وطبعا اوتوماتيك هتلاقي معمول عليه هايلايت باللون الاصفر. In our XML visualizer, there's also helpful error messages. So if I create an error, like removing this quotation mark, it will tell me that there's an uneven number of quotes and that I need to fix it. Sometimes it also tells you the line number that the problem is on. The line numbers are on the left-hand side here. So on line 6, we know that there's a problem. This helps narrow down the problem space instead of having to read through all your code and trying to figure out what the problem is. If you still don't understand the error message, try to identify words that you do understand and the words that you don't understand. You can always Google search for the words you don't understand. Or you can just copy the whole error message and paste that into a Google search. The other technique is to use word copy the whole error message and paste that. يعني شرحت في الجزئية ديت عن ازاي اللي هم الاندرويد فيجواليزر بتاعهم دوت اللي هو المحاكي للاكواد الاكس ام ال دوت لما بتحصل فيه خطأ بيظهر لك في المكان دوت على الشاشة وبيحدد لك رقم السطر اللي فيه الخطأ وبيديك بعد كده زي ديسكريبشنز كده يعني بيقول لك ان هنا في خطأ فحاول ان انت تعدل الخطأ دوت. Into a Google search.
The other technique is to use working code samples and compare it to what you have to try to figure out what went wrong. We've already given you some code to look at in the last few videos, and another good resource is the Common Android Views cheat sheet that we'll provide you. Here we see the names of different views, and we also have code snippets as well as a preview of what they would look like on the device. You can always compare your code to what we have here and see if there's any differences. The third technique is to use undo. If you're paying attention when you type, الخطوة رقم 2 او الاسلوب اللي هو التاني، بتحاول ان انت بتعمل compare to working code، يعني بتقارن الكود بتاعك بكود سليم. تمام، يعني بتروح مثلا على المكان دوت، هم هنا حتى هنا في اللي هو مثلا لينك تو كود، اعتقد ان هو دوت. يعني كده زي بيج كده كاتب لك فيها اسماء اكواد خاصة بالكنترولز. المفروض لو انت عندك خطأ داخل التطبيق بتاعك، بتروح بتقارن الكود دوت اللي انت كاتبه بالكود اللي هو مكتوب او ظاهر في الصفحات ديت اكواد جاهزة لمجموعة من الكنترولز، زي مثلا عندك تكست فيو والايمج والباتون والكلام دوت. انت بتقارن الحاجات ديت بالاكواد بتاعتك، عشان يعني الهدف من ده ايه؟ اللي انت بتحاول بقدر الامكان تعرف الخطأ بتاعك في ايه، لان احنا زي ما احنا قلنا ان الاكس ام ال ليها سينتكس، ليها يعني قواعد وقوانين، فحلة الاحرف فيها حساسة، ممكن الحرف الكابيتال والسمول يعمل لي مشكلة في الكلام بتاعي. you should be able to see pretty quickly when you type something wrong. Try undoing the last few keystrokes to see if any of those fix the error. As he showed you before, you can hit Command Z to undo a change or Command Shift Z to redo a change. On Windows, it's Control Z to undo and Control Shift Z to redo. Or in the XML visualizer, we have these nice handy buttons for undo and redo. If you really don't know what to do, you can always hit this Reset Code button, which brings you back to the original code that we gave you, which should work. The fourth technique is to just ask. الخطوة رقم 3 دي بتلجأ اللي انت تعمل عملية تراجع للي انت عملته وسبب الخطأ دوت. وطبعا اديت مثال في الفيجواليزر دوت، لو انت عملت مثلا خطأ ما، فممكن تيجي هنا بتعمل كنترول زد من الكيبورد، فبيعمل لك عملية اللي هو الاندو اللي هو التراجع، او عايز تعمل يعني تعمل اعادة تفعيل الامر تاني، بتعمل عملية اللي هي الريدو، بتعمل كنترول شيفت زد، فبيرجع لك عن اخر شيء انت عملته. ونفس الشيء برضو في انظمة الاندرويد ستوديو في البرنامج نفسه، برضو كنترول زد عشان يعمل عملية التراجع. For help. You can reach out to other students on the peer chat in the lesson or on the forums. Oftentimes, just talking to another person will help you work out your errors. Don't be afraid to ask for help. There's a lot of really nice Android developers out in the community who are willing to help you. In fact, being able to ask for help is an important skill for developers. There are no bad questions. The more you practice, the better you'll be at knowing who to ask and what to ask them in order to help you get to your answer faster. You can also take a screenshot of the work that you're doing, whether it's on the phone or in the XML visualizer, and share that along with the code on the forums or in chat so that people know the context in which you're asking. Check out the instructor notes for more details. Okay, so here's a chance for you to practice some of those techniques. I have some code here that has errors. If you click on the link below, it'll bring you to the XML visualizer with this. آخر حاجة في خطوات الحل اللي هي الديباجنج، يعني اللي هو ask for help، اللي انت بتسأل عن مساعدة. انت هنا بتدور، يعني انت عديت بالمراحل ديت، انت قريت الايرور ما فهمتش منه حاجة، قارنت الكود اللي انت كاتبه والاندرويد ستوديو بيقول لك ان في خطأ عليه، قارنته بالاكواد اللي موجودة في الشيت للاكواد اللي احنا اتكلمنا عليها في المكان دوت. تمام، وبرضو ما وصلتش لنتيجة، وجربت موضوع اللي هو تعمل عملية تراجع لآخر أمر أنت عملته، لعل وعسى
يعني لو في حاجة انت يعني سهيت عنها في الكتابة وما اخدتش بالك منها وسببت الخطأ، تعمل عملية تراجع منها. برضو التلاتة دول ما نفعوش معاك في الوصول للحل لمشكلتك، بتلجأ لآخر حاجة اللي هو ask for help، اللي انت تطلب مساعدة من مثلا سواء المختصين او من الاشخاص الاعضاء الموجودين في هذه المنتديات. بتاخد مثلا سكرين شوت للمشكلة بتاعتك، وبتروح على المنتديات بتعرض الصورة ديت وبتقول انا عندي مثلا مشكلة في المكان الفلاني ودي الصورة اللي ظهرت لي، فياريت الاقي حد يساعدني في الجزئية ديت. Code already populated in there. There's a bunch of error messages, so I want you to try to read them and try to resolve the errors. Then come back and describe at least 2 problems that you saw. For extra credit, tell me if you discovered all 4 problems. طبعا في الاختبار الصغير دوت هي بتقول لك اكتب لي يعني على الاقل مشكلتين في البلوك اللي انت شايفه دوت. تمام، فانت بتبص على البلوك طبعا هتلاقي ان هنا في مشكلة ايه. اولا هنا التاجة بتاعتي الاوبن تاج صح مظبوط. هتيجي هنا تشوف في التكست فيو هتلاقي ان هنا ايه التكست فيو ككلمة يعني كلغويا هي مظبوطة، ولكن بالنسبة للقواعد اللي هي الكامل كيس فهي يعتبر خطأ، لان هنا في مسافة سبيس ما بين كلمة تكست وما بين كلمة فيو، وبالتالي ده يعتبر يضرب لي او ينسف لي السنتكس الخاصة بالاكس ام ال، فهي طبعا يديني ايرور. طيب في هنا تاني طبعا هنا الاندرويد تكست طبعا اسم الاتريبيوت وعلامة الايكوال دبل كوتيشنز القيمة، حتى لو قيمة فاضية برضو بالنسبة للتكست مفيش مشكلة شغال. اللي اوت الويت 150 الاتريبيوت مظبوط. لي اوت هايت برضو نفس الشيء مظبوط، ولكن القيمة بتاعته فيها شيء خطأ. هو هنا كاتب الفاليو ولكن مش محدد وحدة القياس اللي احنا قلنا عليها ليه الدي بي، فطبعا هنا في عندي خطأ تاني. الاندرويد باك جراوند سليم من الناحية اللي هي الاستراكشر ومن الناحية اللغوية، ولكن هنا هنلاقي عندي مشكلة برضو ان هنا اللون في داركر جرو. تمام، انا اعرف داركر جراي او جري. تمام، مفيش حاجة اسمها داركر جرو، مفيش لون بهذا الشكل. تمام، فهو هنا في برضو هنا خطأ. في ايه تاني، اللهم صل على محمد. هنا السيلف كلوزنج تاج برضو جاي بالخطأ. هنا احنا قلنا في عندي فورورد سلاش يبقى جاي موجود بهذا الشكل عشان يبقى انا قفلت بدأت صح، بدأت التاج بتاعي صح ونهيته بالشكل الصح. تمام. Let's start by reading the first error. It says on line 1, the tag text is not a supported opening tag. So if we look at the line numbers, line 1 corresponds to this one. And indeed, we see that the view name should be text view without a space there. And it should be camel case as well. So the capitalization is correct, but we need to get rid of the space. So now it recognizes that text view is what we're talking about. That reduces 1 error. Cool, so now 3 more to go. The next error says that the tag text view should be self-closing. This means it should end with a / and closing angle bracket. So if we check the code, it should be a self-closing text view tag, but we only see the closing angle bracket. It's missing the, so we add that in. There you go, and now we're down to 2 errors. Cool, so the next one says the attribute Android layout height does not support the value 150, which is on line 4. So we go to line 4 and then we see that this code is incorrect. We may not know what's wrong with it though, so we can compare it to the layout width line above, since width and height are pretty similar. So here we set the width to be 150 dp. We remember dp from our earlier discussion of it, and indeed we're missing dp for the height, so let's add dp. Woohoo! And now we're down to 1 error. The last error says the color at Android color darker gray is not supported. Did you type it incorrectly? Yeah, so in my mind darker gray is not a color,
but darker gray is, so that is a typo, so I'm going to erase the O, type it A, and yay, our device now updates to show a preview of the text view. Oh, there's one more thing. This happy birthday text is actually spelled incorrectly, but there are no errors for that misspelling. That's because the text for a text view can be anything inside these two quotes. So you can misspell anything that you want, or you can spell it correctly. It really doesn't matter, and it will just show up like that. When you're creating your app, we're not checking for the rules of English, we're checking for the rules of XML syntax. طبعا نهاية الفيديو دوت دي المفروض الخطوات اللي المفروض اي انسان بيتبعها، ودي احنا قلنا الخطوات عشان اعمل عملية تنقيح للمشاكل اللي بتظهر معايا في اثناء فترة الايه الديفلوبينج. اول حاجة ان انا اقرا الخطأ صح، ما فهمتش حاجة من القراية، ممكن ان اخد الخطأ يعني الرسالة نفسها، رسالة الخطأ اخدها اعمل لها نسخ واروح مثلا على المحرك البحث زي مثلا زي جوجل، وابحث بمحتوى جميع الرسالة واشوف ايه المواضيع او البيجز اللي بتتكلم عن الخطأ ديت، واحاول ان انا اتتبع المواضيع ديت لحد ما اوصل عن السبب الحقيقي لوجود هذه رسالة الخطأ. الطريقة التانية ان انا ممكن اقارن الكود بتاعي بكود شغال، سواء الكود دوت في الشيت اللي احنا شفناه من شوية، او لو انا مثلا عندي مكتبة ومسجل فيها الاكواد ديت، ممكن او مشروع قديم بشوف الاكواد بتاعتي اللي هي فيها شبه من الكود اللي انا كاتبه دلوقتي، واشوف الفرق ما بينهم ايه بحيث ان انا اطلع الخطأ. طبعا الاسلوب التاني اللي اعمل التراجع، ممكن اعمل تراجع اللي هو الاندرويد كنترول مثلا زد، بحيث ان انا اعمل تراجع للخطوات بتاعتي في لغاية ما اوصل للخطوة اللي انا الاقي فيها التطبيق بتاعي شغال سليم معايا. رابع حاجة اللي هو الاسك فور هيلب، اللي انا اسأل على المساعدة، ده باستخدام طبعا المنتديات والمواقع. Okay, so you've had your first attempts at writing code and fixing errors. This type of experimentation is a critical part of learning Android development. Let's talk about the size of views now. We know that the width and height are expressed in DP values, or density independent pixels. This makes it look good across a range of different devices. However, there's still room for improvement in this UI. If I change this text here to be something longer, for example, wait, today's your birthday? Notice that the text updates here, but that it wraps to 2 lines. Ideally, it would all be on 1 line because there's plenty of screen real estate on this side. The reason the box didn't change size is because we gave it a fixed width and height of 150 dp. When you set a very specific value for width and height like this is called hard-coding a value. It's generally considered not good practice because if the text ever changes like this, then it looks funny. We have to go and change the width to something like 200 so that it fits all on 1 line. But it would be such a hassle to keep updating the width and height based on what the text is. You might not know what the text is until later. For example, if you have an app that's showing news articles, the title of each story may change, and you don't want your UI to break if you have a really long title or a really short title. So in Android, we can solve this problem by setting the width to be a special value called wrap content. This adjusts the width of the text view so that it's precisely the width of the content inside of it. It's not too short and it's not too large, it's just right. Similarly, for height, instead of setting it to 150 dp, we can set it to the special value of wrap content. Then the text view will update so that the size of the text view is only as tall as the text inside of it. Now, setting wrap content for height or width is very powerful because you might have content beside it on the right here, which will now be shifted over because you don't have this excess space in the text view. And similarly, if you have other text views below this, now they can shift up to right below this first text view. Back to the news app example. If this was the story title, you wouldn't want the story description to be all the way down here, 150 dips away. Instead, you'd want the description to be right up under the story title. Zooming back out, let's try a shorter string. Okay, it's time for you to practice now. Instead, you'd want the description. If this was the story title, the description to be right up under the story title. Zooming back out.
طبعا هي اتكلمت في الجزئية ديت عن حاجة او مبدأ مهم جدا في عملية البروجرامينج، حاجة بتسمى هارد كودينج. طبعا مش هنعمل ترجمة حرفية، ولكن عايزين نفهم المصطلح دوت بيعني ايه. هارد كودينج عامة بيتقال على اي شيء داخل الابليكيشنز بتاعي او داخل التطبيق بتاعي بيحتاج اني عشان اغير فيه لازم ادخل للشفرة المصدرية الخاصة بالبرنامج. يعني لو عايز اغير من لون الخلفية للابليكيشن بتاعي، فلو انا هدخل على السورس كود واعدل فيه عشان الابليكيشن يبقى يعني يتعدل اللون اللي انا محتاجه، يبقى انا كده عملت حاجة اسمها هارد كودينج. طيب هل في حاجة تانية غيرها؟ العكس بتاعها بقى اللي انا ما يبقاش عندي هارد كودينج، ان انا يبقى في شغل دايناميك. يعني اعمل مثلا خاصية جوه البرنامج بتاعي ان هو يسمح لي ان انا اغير لون الخلفية، وطبعا ده بيسمح برضو للمستخدم للابليكيشنز ان هو يدخل يعمل سيتنج للخلفية، يعمل لها الوان، يعمل لها خلفية صورة، وبعد كده الكلام ده يتحفظ في اعدادات البرنامج. فكل مرة لما يجي يحب يعدل فيها هيعدل من الاعدادات الخاصة بالبرنامج، مش هيتطلب ان هو يرجع لي ان انا اعدل في السورس كود لهذا الابليكيشنز. طبعا هي ادت مثال هنا في موضوع الهارد كودينج، قالت ان الخاصيتين دول، الخاصيتين اللي هم اللي هي اللي اوت ويت واللي اوت هايت ديت، المسؤولين على ان انا احدد الابعاد او الحيز اللي بتشغله الاداة بتاعتي على الشاشة بتاعت التطبيق، ومتمثلة في الارتفاع وفي العرض. قالت ان الكلام ده الاول كان محطوط بقيم فيكسد، اللي هي مثلا 120 دي بي، 200 دي بي، تمام. القيم ديت بتبقى استاتيك على الابليكيشنز بتاعي، يعني مهما كان المحتوى الخاص بالاداة نفسها، وليكن مثلا زي اداة التكست فيو، مهما كان خاصية التكست او الاتريبيوت ديت واخدة قيم، فهي تشغل حيز من الشاشة بتاعي بنفس الحجم او اللي اوت اللي انا محدده في المكان دوت. يعني مثلا لو قلنا ان اللايت ويت واللايت هايت دول واخدين قيم، بحيث ان الاداة اللي هي تكست فيو تشغل الحيز دوت من الشاشة بتاعتي على سبيل المثال. طيب لو خاصية التكست ديت فيها كلمة واحدة زي كلمة wait، طبعا الكلمة هتظهر في هذا المكان مثلا. طيب رغم ان الكلمة مش واخدة حيز كبير من حجم الأداة، ولكن الأداة بتشغل على الشاشة بتاعتي المساحة ديت. فهو طبعا ربما انت يعني تحس ان الموضوع ده مفيش اي مشكلة، بس هو الموضوع مش عملية مشكلة او ان هو صح او خطأ، لا، العملية عملية تنظيمية لللاي اوت بتاع الشاشة بتاعتك. حاول ان انت تستفاد بقدر الامكان من الابعاد للادوات، ما بين المسافة ما بين الادوات وبعضها، والاداة نفسها الباوندنج بتاعها، الباوندنج بوكس بتاعها اللي هو الصندوق الحيز بتاعها، ما يشغلش اكتر من اللي الاداة بتحتاجه. وبرضو في حاجة تانية برضو، لو هنتكلم على اللي هو طريقة الديناميك، يبقى المحتوى ده ديناميك. على سبيل المثال ان المحتوى دوت بتاع التكست هنا ايه، محتوى نقول عليه ايه، خاصية الهارد كودينج. يعني ايه؟ عشان لما احب اعدل في قيمة التكست فيو بضطر ان انا اعمل ايه، بضطر ان انا ادخل على السورس كود بتاعي واغير الاتريبيوت الخاصة بالنص واكتبه اي شيء انا عايزه ويتعمل ريفلكت على اليو اي او الانترفيس بتاعتي. طيب لو مثلا التكست فيو ديت مستخدمه ان هي تجيب لي داتا دايناميك، سواء مثلا من ملف قاعده بيانات او مثلا تجيب داتا من الانترنت، خلاص الكلام دوت هيبقى ايه، هيبقى دايناميك مش هيبقى ستاتيك. يعني ايه؟ يعني مثلا ممكن يجيب لي نص مقاله او عنوان مثلا بتاع الرساله، وتلاقي ان النص دوت جاي مثلا لحد كده، الحيز بتاع النص جاي لحد كده. طيب الحيز بتاع النص واخد المساحة دي، بس ان الأداة نفسها معمول لها فيكسد، يعني القيم بتاعتها هارد كودينج، فهي محطوطة ان هي تاخد الابعاد ديت فقط، ما تعديش اي شيء في المكان دوت، ده ايه ابعادها على الشاشة. طب النص لما طول النص يبقى اكبر من حجم الأداة نفسها، ايه اللي هيتم؟ هل الأداة هتخفيه؟ لا، الأداة ما بتخفيش، الأداة بتعمل حاجة اسمها رابنج. رابنج ايه؟ يعني بتعمل رابنج، التفاف للسترنج او التكست بتاعها، محتوى النص بتاعه بتعمل له التفاف. فالنص بتاعي بيبدأ مثلا كده ويروح نازل عامل سطر جديد مكمل بقية النص، تمام. طبعا ده طبعا شيء جميل، بحيث ان هو يعني ما عمليش قص كليبنج للسترنج او المحتوى النص بتاعي،
ده طبعا ده شيء جميل، ولكن من الناحية الجمالية للتطبيق بتاعي والتنظيمية هلاقي طبعا ان النص بتاعي جاي بهذا الشكل، فطبعا يعني مش هيبقى شكله ظريف او لطيف. طب الافضل ايه افضل وسيلة في الموضوع دوت؟ افضل وسيلة ان انا اشوف خاصية الاداة دي تدعمها، والاداة نفسها تبقى اوتوماتيك بتعمل راب للنص، يعني هي بتعدل اللي اوت بتاع الباوندنج بوكس بتاعها على حسب الداتا اللي هتتحط في خاصية التكست ديت. فمهما انت تزود فهي هتعمل التفاف، يعني لو قلنا مثلا ان النص بتاعي جه لحد كده، هتلاقي ان الباوندنج بوكس للاداة هيجي مثلا لغاية حد كده، تمام. والنص بتاعي بدل ما هو نازل لتحت كده في الارتفاع، هيبقى الارتفاع بتاعه مثلا هياخد المساحة دي فقط، تمام. وطبعا ده ما بيمنعش ان يبقى فيه التفاف للنص، لان لو النص بتاعي جه لحد كده اهو وما لقاش مساحة تانية، بيروح ينزل يعمل سطر تاني، وطبعا ده شيء طبيعي. فعشان اعمل الخاصية ديت بعمل تبديل او ريبليس للمحتوى الخاصية بتاعتي، بدل ما هي كانت هارد كودنج بقيم زي 150 دي بي والكلام دوت، هستبدلها بحاجة اسمها يعني قيمة للخاصية اسمها راب كونتنت، تمام، اللي هي بتعمل التفاف للمحتوى الخاص بالأداة نفسه. Now let's try a shorter string. Okay, it's time for you to practice now. We want you to change a couple things with the code. Change the width and the height of the text view to be wrap content. Then change the text to be a really long sentence or paragraph so that it displays more than one line of text on the device preview. You can even type out the full birthday song if you wanted. That's pretty long. The code to get you started is linked below. طبعا هي طالبة منك في الاختبار البسيط دوت ان انت تطبق على الكلام اللي هي قالته. طبعا اول حاجة طلبت منك ان انت تعمل تشينج للويت والهايت الخاص بالتكست فيو، وتعدل القيم، يعني هتعمل تعدل قيمة الخاصية ديت تبقى توصل لقيمة اللي هي ايه الراب كونتنت. طبعا الويت والهاي دوت لتكست فيو بنعدلها من خاصيتين، خاصية اللي هي اللاي اوت هايت واللاي اوت ويت، تمام. في المثال بتاعنا هنا بدل ما نخلي النص يبقى يعني عفوا القيمه بتاعتها بدل ما هي فيكسد فاليو او اللي احنا بنقول عليها هارد كودنج، هنخليها تبقى التفاف للنص. اللي انا هكتب ايه، هعمل كلمه اللي هي راب زي ما هي طلبت مني في المثال، قالت اعمل راب للكونتنت، يعني خلي القيمه بدل الهارد كودنج تبقى بالقيمه ديت، تمام. لاحظ معايا ان عرض الاداة نفسها اتغيرت، تمام. لقيت ان بدل ما كانت القيمة واخدة قيمة الهارد كودنج، بقت عدلت بهذا الشكل، فالاداة نفسها عدلت الباوندنج بوكس بتاعتها وبقت بهذا الاسلوب. نفس الشيء انا ممكن احول الارتفاع برضو، بدل ما هو يبقى قيم هارد كودنج زي 48 دي بي، باجي هنا بغير القيمة بتاعتي وبقول عليها هارد كونتنت، عفوا راب كونتنت. لاحظ ان الاداة ابعادها اتظبطت بالظبط على حسب المحتوى بتاعها، تمام. يعني لو جيت هنا وقلت مثلا عايز اعدل في النص دوت، تمام، واقعد مثلا اكرر الكلام دوت بحيث ان النص بتاعي يزيد شوية، هتلاقي ان الاداة نفسها بتعدل الابعاد على حسب القيم بتاعتها، تمام. طبعا هو حصل هنا التفاف للنص لان ده طبعا شيء طبيعي، هي راحت لاكبر حيز متاح للتكست فيو للاداة نفسها على الشاشة بتاعتي، وطبعا ده يعني كشكل جمالي هو يعني افضل بكتير جدا، فخلي بالك من القيمة او من الخاصية ديت. طبعا احنا عملنا الحركتين، يعني عملنا اول مطلوب غيرنا قيمة خاصية اللي بتعدل في الارتفاع والعرض وادينا له قيمة الراب كونتنت، وبعد كده غيرنا محتوى النص عشان يبقى ايه اكبر شوية بحيث ان هو يعدي السطر الواحد، تمام. بهذا الشكل قعدت اكتب بس كلام كده عشوائي بحيث ان المحتوى الاداة نفسها يبقى اكبر من الحيز بتاعها. So the quiz said to change the width and the height to be wrap content. Now these two values don't have to match every single time,
So I can set one to be wrap content and the other to be a fixed value like 150 dips. And then you see it update here. And then we see that happily the text view size has now shrunk to fit the content inside of it. So it's only as wide and tall as the happy birthday text inside of it. Great. So now the second part of the quiz was to change the text so that it's a lot longer than just one line of text. We wanted to go to 2 lines of text on the device here. Let's change the text inside the quotation marks here. I'm going to pick the happy birthday song. So, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Jenny, happy birthday to you. Jenny's our teammate who keeps us on track and makes sure that we're shipping this course to you on time. Okay, so now we see that the text view. طبعا جيني ديت هي زميلتها في الفريق بتاع فريق العمل الخاص بالكورس. Which is marked by this gray background, has now expanded in height because now there's more text inside of the text view. That's pretty cool. It did that automatically without having to change the width manually. طبعا الدرس دوت اتكلمنا فيها على مبدئين اللي هم هارد كودينج، وعرفنا معناتها ايه، ان انا اي شيء محتاج ان انا اعدله داخل الابلكيشنز بتاعي ومضطر ان انا ادخل على الشفره المصدريه الخاص بالتطبيق، بيبقى كده انا عملت ايه الهارد كودينج، سواء كان محتوى او ان انا بعدل في خاصيه مثلا زي الارتفاع او العرض الخاص بشكل الباوندنج او الحدود الخاصه بالادوات بتاعتي. والراب كونتنت ديت اللي هي قيمه خاصيه انا يعني بتخليني يبقى عندي دايناميك للفاليو بتاعتي بالنسبه للارتفاع والعرض، بدل ما كان هو هارد كودنج فيكسد زي مثلا 120 دي بي، فهديله القيمه بتاعه راب كونتنت، وطبعا الفاليو او القيمه ديت بديها لخاصيتين زي لي اوت ويت ولي اوت هايت. If you haven't already noticed, the text is kind of tiny on this device screen. I mean, my eyesight is terrible, so I really need it to be a lot bigger. Luckily for us, there is an attribute that we can declare to change the text size. Oh, but wait, there is an error down here. It says the computer wasn't able to understand my XML. Double checking the code, I see this new line that we added is actually appearing in black font, whereas everything above it has blue for the attribute name and red for the attribute value. So there's something wrong with this line. Oh wait, I see it now. / and the closing angle bracket are on this line up here. This is actually a common beginner mistake to add the attribute after the tag has been closed. Technically, this is like hanging out in XML limbo or something because it's not tied to an XML element. What we really want. طبعا هي بيتكلم في النقطة ديت، اتكلمت على ان النص كان في بدايته كده يعني صغير جدا، فمش هنقدر ان احنا نميزه، واحنا محتاجين شيء او خاصية تسمح لي ان انا اكبر النص دوت. فالخاصية اللي بتعمل تكبير او بتتحكم في حجم الخط بتاعي على الشاشة اللي هي خاصية اللي هي بتسمى اندرويد تكست سايز. وخلي بالك ان ده يعني هنا عندك تكست بدايتها سمول وسايز بدايتها كابيتال، تمام. لاحظ الحاجه دي كويسه جدا، لان انت لو حاولت تخلي الاس ديت تبقى سمول بدل ما هي كابيتال هيبقى في ايرور في يعني في قيمه الاتريبيوت نفسها، يعني الاندرويد نفسه كانجنز مش هيعرف يفهم ايه الكلمه ديت، تمام. هي لغويا صحيحه ولكن بالنسبه للاكس ام ال سينتكس فيعتبر خطأ. ففرق من الحاجات ديت، لان اغلبيه المشاكل اللي بتقابل الاعضاء ان بيبقى كاتب الجمل مظبوطه لغويا بس بيبقى في اختلاف بقى في حجم الحروف لكابيتال ولا سمول، فخلي بالك من النقط دي كويسه. الملاحظه الثانيه ان هنا لما كتبت الخاصيه، طبعا هي الخاصيه مظبوطه لغويا و يعني زي ما بيقول كده يعني فاليد بالنسبه للراجل اللي هو الكومبايلر الخاص بالاندرويد، ولكن هنا حصل فيه ايرور، يعني الاديتور دوت عمل لك كده زي رساله خطأ،
واشار للسطر دوت ان في مشكله عنده. طبعا ايه المشكله؟ المشكله ببساطه جدا ان هو كاتب بالاتريبيوت الخاصيه ديت الخاصه بالتكست فيو، عملها بره اللي هي السيلف كلوزنج تاج، تمام، بعيده يعني بره التاجه ديت. طبعا التاجه ديت احنا اتكلمنا عنها قبل كده وقلنا ان هدفها بتحدد لي ابعاد البلوك بتاعي، هنا بدايه التاج وهنا غلق التاج او نهايه او ختام التاج بتاعي. فلما انا اكتب خاصيه بره التاج دوت، فالكومبايلر اكني ما بيفهمش ايه اللي مكتوب بعديها، حتى لو هي مكتوبه صح لغويا وبالنسبه للكومبايلر فاهمها، بس هو هنا بيقول عليها ان هي ايرور لان هي ما كتبتش. احنا عارفين ان ابعاد الاليمنت نفسه بيحتوي على كل الاتريبيوت الخاصه بيه ما بين فتح التاج وما بين نهايه التاج، اي شيء بره الكلام دوت اكنه مش موجود. خلاص، فدي طبعا لاحظ يعني، خلي بالك من الجزئيه ديت، ان انت لما تيجي تعمل الاتريبيوتس تخلي الاتريبيوتس الخاصه بالاليمنتس تبقى كل واحده فيهم على سطر، يبقى ما بين النيم الخاص بالاتريبيوت والقيمه بتاعتها علامه اللي هو اللي يساوي الايكوال، وقيمه الخاصيه بتبقى مكتوبه ما بين دبل كوتيشنز بالشكل دوت، وكل خاصيه بتبقى موجوده على سطر، ونهايه الاتريبيوتس نفسها بيبقى علامه يعني اللي هو ايه السيلف كلوزنج تاج، التاجه الخاصه بالغلق للتاجه ديت الاليمنت بتاعنا اللي هو التكست فيو. To copy these symbols and move them down here. Ah, that's better. There's no error, and this is valid XML, and then our font is bigger. Woohoo! It's much more readable now. Note how the text size is set to be 45 SP. SP stands for Scale Independent Pixels. It's a unit of measure similar to DP, which makes the app look consistent across different devices of different densities. Now, SP is only used for fonts because it adjusts based on the user's preferences and settings for text size. Let's look at that now. Let me show you where the setting is. Go to the settings, look at that now. طبعا في الجزئية ديت هي اتكلمت على وحدة جديدة بتستخدم في عملية القياس اللي هي الاس بي. اس بي ستاند فور يعني بتشير إلى السكيل اندبندنت بيكسل، تمام، حاجة طبعا شبه الدي بي اللي هي اللي احنا اتكلمنا عليها من شوية اللي هي دنسيتي اندبندنت بيكسل، ولكن الفرق ما بين الدي بي والاس بي هما الاتنين بيشتركوا ان هما عبارة عن وحدات قياس بتستخدم لعمليات القياس زي سنتيمتر والمتر والانش والكلام دوت. وكلاهما بيشتركوا برضو ان الوحدات ديت خاصة بشاشات الديفايسز الخاصة بالاندرويد، تمام، زي البيكسل زي كده بالنسبة لايه لشاشات الديسكتوب ابليكيشنز او عفوا شاشات الكمبيوتر نفسها. طيب الاس بي ديت بتختلف عن ايه في الدي بي؟ بتختلف ان الدي بي خاصة بوحدات اللي هي العرض والارتفاع، بتستخدم مع خاصيتين زي اللي اوت ويت واللي اوت هايت، غير كده ما بتستخدمش. بينما التكست سايز او عفوا الاس بي نفسها بتستخدم لقياس الخطوط، يعني مدى الخط هل هو كبير ولا صغير، تمام، زي مثلا ما بيبقى عندنا في الوورد مثلا 18 و 22 32 ده بيبقى حجم الخط الخاص بالايه بالكلمه نفسها في برنامج الوورد. نفس الشيء هنا، بس الكلام ده موجه لمين؟ للتطبيقات اللي بتشتغل على الاندرويد، لان هنا مش وحده البكسل اللي بيتم قياس بيها، لا ده هي وحده تانية، بيبقى عندك اللي هي الدي بي للعرض والارتفاع، وهنا للخط بيبقى حاجه اسمها الاس بي اللي هي سكيل الخاصه بالشاشه نفسها، تمام، سكيل اندبندنت بيكسل. والقيمه ديت او الوحده نفسها بتبقى مربوطه ب زي ما بنقول كده بفرانسز او سيتنج للاعدادات الموبايل بتاع او الديفايس الخاص بالشخص نفسه. يعني عندنا في اجهزه الاندرويد في خصائص كده بتخليني اتحكم في حجم الخط للابليكيشنز بتاعي، او بمعنى اصح حجم الخط اللي هيظهره الديفايس نفسه، هل هو الحجم هيبقى صغير ولا كبير ولا متوسط، تمام. فعشان كده احنا بيفضل بنستخدم الوحدات ديت عن اي حاجة تانية، بحيث ان هي تبقى في تزامن ما بينها وما بين الخط او حجم الخط اللي الراجل صاحب الجهاز بيبقى عامله. طبعا كل واحد على حسب استخدامه، في ناس نظرها ضعيف شوية فبتحاول ان هي
تظبط سيتنج الموبايل بحيث ان حجم الخط بتاعه يبقى كبير. فاعتبارا من هذا الجزئية فاحنا لازم نشتغل بالخاصية ديت اللي هي تكست سايز، اتحكم في حجم الخط بناء على التفضيلات اللي عاملها المستخدم بتاعي. Let's look at that now. Let me show you where the setting is. Go to the Settings app, and then tap on Display, and then there's an option for font size. If you click on that, you can see the different font sizes. If I click on Huge, then it increases the font size of everything. So always use SP to declare your font sizes so it will scale up or down according to the user's preference. In a moment, you'll change the text size of the text view. However, I first wanted to show you one thing. This is the Material Design spec. Material Design is a new design language developed by Google to help people create consistent and beautiful apps across different devices and platforms, like web and mobile. The design specification, or design spec for short, highlights the best practices for designing your app. It provides guidance on the layout of your app, visual style, imagery, animations, and much more. There's also a section on typography, or fonts. It lists a whole bunch of information here that you can read later. طبعا اتكلمت عن حاجة اسمها الماتيريال ديزاين دي، يعني هنقول عليها زي مكتبة، ممكن نقول عليها فريم وورك مثلا. ما هي باختصار عاملاها شركة جوجل عشان اقدر اعمل شويه ستايل للابلكيشنز بتاعي، سواء فيما يخص الويب ابلكيشنز او فيما يخص الموبايل. لو هنتكلم على جزئيه الموبايل فهي عامله هنا حاجه اشبه بالبوت ستراب كده لتطبيقات الويب. الناس طبعا اللي هم يعني مطورين او مبرمجين الواجهه الاماميه اكيد يعني هيسمعوا عن حاجه زي كده. طيب ايه المقابل للبوت ستراب او شبيه البوت ستراب؟ بلاقيه في تطبيقات الموبايل، بلاقي حاجه اسمها الماتيريال ديزاين. طبعا هي في مكتبات تانية لشركات اخرى خاصه بعمليه ان انا اعمل ستايل للابلكيشنز بتاعي. الهدف من الكلام دوت ان انا بحاول ان انا اخرج من الشكل التقليدي للتطبيقات الخاصه بالاندرويد واخليها بشكل اكثر جاذبيه، وفي نفس الوقت يبقى شكلها يعني جميل كده تجذب المستخدمين، وبتخلي الناس يبقى عندها اقبال على هذا الابلكيشنز. ممكن يكون فكره الابلكيشنز ممتازه جدا ومحترمه، ولكن هو يعني فرص انتشاره او نجاح التطبيق بيعتمد على حاجتين. اولا في الفكره نفسها اللي التطبيق قايم عليها، واللي هو بيوفر ايه للمستخدمين بحيث ان هم يعني يخليهم يجذبهم اليه. الحاجة التانية هو شكل او السيم او الستايل الخاص بالابليكيشنز. دول حاجتين بيأثروا على مدى نجاح او فشل التطبيقات. وطبعا اخر حاجة ان هو ايه عملية التسويق، ويعني ده خارج عن الكورس بتاعنا. طيب الماتيريال ديزاين احنا قلنا عبارة عن مكتبة. المكتبة ديت عاملاها شركة جوجل عشان تسمح لي ان انا اعمل ستايل او سمات للابليكيشنز بتاعي. ممكن بقى يبقى عبارة عن الوان، ممكن عبارة عن زي كنترولز تانية جديدة غير الكنترولز اللي هي الديفولت او الافتراضية اللي موجودة في الاندرويد ستوديو. ممكن تسمح لك بعمل حاجات زي الانيميشنز، تمام، حركات كده او مؤثرات على الشاشة بتاعتك بحيث ان التطبيق بتاعك يعني يتفاعل مع الايفنت اللي بيعملها المستخدم بتاعي. لا هي يعني بصراحة مكتبة محترمة جدا وعالمية. فالناس اللي عايزة تحترف شغل الديزاين اللي تبقى يعني زي ما بيقولوا كده ايه ناس متخصصة في اليو اي اللي هم ينشئوا واجهات المستخدم الخاصة بتطبيقات الاندرويد، فطبعا احنا بننصحهم ان هم يقروا عن المكتبة ديت، وممكن بسيرش على جوجل مثلا هيعرف كل شيء عنها. وده طبعا زي ما انتم شايفين ده العنوان الخاص بالمكتبة، وطبعا هو في لينك هنا تقريبا للماتيريال ديزاين. طبعا ده هو ايه هي طبعا هي ما اتكلمتش عن كل المكتبة، هي بس خدت الجزئية فيما يخص اللي هي عملية التكست ستايل او التكست سايز، وقالت ازاي ان انا باخد من المكتبة ديت شوية ستايلات بقدر ان انا ادخلها جوه الابليكيشنز بتاعتي بحيث يبقى شكلها جميل. But the most important thing is this guide here that talks about the recommended text sizes. If you're displaying a really big header, you can use some of these text size values. If you're trying to do a title or some body text or a caption, you can use some of these sizes. This will help guide you on what types of values you can pick depending on what your use case is. But be careful, because if you pick too many type sizes or styles in your app, it can be really overwhelming for the user. So just pick a couple of styles to display the information that you want.
When you change the text size for the text view, try a couple of these values here. Go ahead and change the text view font size. Change the text size for the text view. طبعا اللي يهمنا في الستايل في حاجة هنا اتكلمت عنها اللي هي التايبوغرافي ديت. ده زي ستايل كده بيهتم بالشكل النصوص بتاعتي على الابليكيشن، وطبعا هو كل واحدة من الوحدات ديت يعني يتم قياسها بوحدة ايه الاس بي. وهو هنا جايب لك حاجات زي ستايل كده، يقول لك مثلا لو انت بتدور على اللي انت تعمل نص يبقى هيدلاين مثلا، يبقى حاجة زي العناوين مثلا، او مثلا عايز تعمل حاجه زي تايتلز وكابشنز والكلام دوت زي مثلا عنوان مقاله مثلا، يبقى انت بتستخدم ده قيمه الخط اللي تقدر تستخدمه اللي هو 24 اس بي. يبقى ترجع للخاصيه اللي هي تكست سايز بتاعتك وبتعدلها بالقيمه ديت على مين؟ على الاليمنت اللي هو يعتبر تكست فيو بتاعك. تمام. عشان ايه؟ عشان يبقى حجم الخط نقدر نقول عليه ان هو بيميز التايتل. طبعا القيم ديت هي قيم ستاندر، يعني هتلاقيها في التطبيقات اللي هي العالمية، فيفضل ان الناس تحترم القيم ديت وتشتغل بيها، ما تحاولش ان هي تعمل قيم خارجة عن الطبيعي او المألوف، لان هي كده بتقدر يعني طبعا البرنامج مش هيرفض، ولكن هيبقى اكن في تشويه للستايل، هيبقى شكل الابليكيشن بتاعك يعني مش مألوف، يعني في ناس كتير هتنفر منه. فحاول ان انت تحترم القيم ديت، زي مثلا لو بتعمل سب هيد مثلا يبقى عنوان فرعي مثلا، لو زرار مثلا بيبقى ايه واخد حجم الخط دوت، ويفضل ان هو يبقى اول كابس اللي هو الكابس مثلا اللي هو الكابيتال يعني. وطبعا ده هنشوف بعد قليل ازاي نتحكم في الكلام ده. ده اللي انا عايزك تفهمه من الجزئية ديت الخاصة بالستايلينج للتكست بتاعي. Try a couple of these values here. Go ahead and change the text view font size using the material design spec. And then if you're up for a challenge, you can try learning about the text appearance attribute from the Google Plus Android Dev Pro Tip that I've posted below. And then you can try this in the XML visualizer as well. The link to the XML visualizer with the code for you to get started is linked below. طبعا هي في الطلبات بتاعتها ديت طلبت حاجتين. اول حاجة تدخل على طبعا بالنسبة للاندرويد فيجواليزر بتاعك، تدخل وتعدل في قيمة الفونت سايز اللي هو حجم الخط للإليمنت او للأداة اللي هي تكست فيو. طبعا اللي بيغير حجم الخط دوت خاصية خاصة بالتكست فيو او اتريبيوت بيطلق عليها الايه التكست سايز اللي احنا شفناها يعني من شوية. وبعد كده هي بتقول لك يعني حاول انت تغير القيمه بتاعه الخط ديت بناء على ايه الماتيريال ديزاين، يعني بناء على القيم اللي احنا شفناها جوه المكتبه الخاصه بالماتيريال ديزاين. تمام. اللي احنا لو عايزين مثلا نعمل عنوان نقول مثلا 24، لو مثلا زرار هيبقى مثلا 14 ويبقى مثلا كابسلوك والكلام دوت. طبعا انت هتدخل هنا على الاندرويد فيجواليزر دوت وهتعمل الخاصيه الخاصه بالايه الخاصة بتعديل حجم الخط نفسه اللي احنا قلنا عليها ايه تكست سايز. تمام. لاحظ ان انا هنا عملت حاجة خطأ. لو بس هنكمل ونشوف ايه الخطأ ده في الاخر. اقول مثلا انا عايز اعمل ايه 4 مثلا و20 اس بي. تمام. لاحظ برضو ان هنا في مشكلة عندي. المشكلة في ايه؟ ان هو مش قادر يفهم الكلمة اللي انا كاتبها هنا. تكست سايز من الناحية اللغوية هي يعتبر صحيحة، ولكن من ناحية القوانين او المبادئ اللي بيقدر يتعرف عليها الاكس ام ال اللي هي السنتكس يعني، فهنا الاندرويد بتاعي مش هيفهم الكلام دوت. عشان كده احنا قلنا ايه نخلي بالنا من الكابيتال والسمول. تمام كده فعلا ارى الكلام ده مظبوط. حتى لو انا روحت كده وقلت مثلا يبقى اس، هيلاقي ايه؟ هيلاقي يجيب لي خطأ لان هو مش قادر يفهم الكلمة ديت. يبقى خلي بالك من الكابيتال والسمول للكلام والاتريبيوت اللي انت بتكتبه. تمام. طبعا هي بتقول لك هنا اتعلم يعني اقرا كتير عن التكست ابيرنس من الجوجل بلس، وطبعا قالت لك الهاشتاج بتاعه بهذا الشكل. Okay, I'm going to choose a really big font and then I'll try a really small font. So I picked display 3 here, which is 56 SP. And remember to
add the attribute before the tag is closed. So I'll hit enter here and then add text size attribute. Cool. And then the text is giant over here. Okay, now I can try a smaller size of maybe some body text, which would be 14 SP. So I'll erase this and then say 14. And then it's tiny again. Cool. Okay, so we finished the first task. The optional challenge was to try learning about the text appearance attribute on your own from the Google Plus Pro tip that I included a link to. Let's open that up now. So this is an Android Dev Pro tip that was written by yours truly for the Android Developers Google Plus page. If you haven't already, you can follow the Google Plus page for Android developers to get the latest news on Android development. Or if you prefer Twitter, you can follow our account there. So basically in this short pro tip, I talk about, again, how too many font sizes can be visually distracting for your user. So you can use the recommended font sizes in the material design spec, or you can also choose from a standard set of type sizes provided by Android, which is small, medium, and large. So instead of text size, you set the Android text appearance attribute to be Android text appearance large, or you can set small or medium. These text appearance values map to these SP font sizes. So if these ever change in Android, then your code will automatically get the new value. Using text appearance is great because you don't have to worry about specific SP values, and you can still be consistent with other apps on the device. For example, for a title you can use large, for a list item you can use medium, or for a caption you can use small. So these are good buckets to work with. We can try them out in our code by just copying this line here. طبعا هي بتتكلم على اتريبيوت جديدة او خاصية جديدة تبع الأداة بتاعتنا اللي هي تكست فيو. الاتريبيوت ديت اسمها تكست ابيرنس. تمام. هدف الاتريبيوت ديت او هي بتعمل لنا ايه؟ برضو زي وسيله ان انا اقدر اتحكم في حجم الخط بتاعي، بس المره دي مش هكتب ارقام خاصه بالاس بي، لا ده انا هكتب فاليو، حاجات نصيه يعني. القيم ديت بتعكس لي الارقام اللي هي الخاصه بالاس بي. يعني ببساطه بقدر من خلال التكست ابيرنس ان انا احدد حجم الخط بتاعي لثلاث مستويات، اللي هو السمول والميديوم واللارج. السمول طبعا انا مش بكتب هنا ايه ارقام، انا بكتب بس اسماء لمين؟ لحاجه زي الستايل كده. تمام. بكتب اسم ستايل، والستايل دوت في الباك جراوند بتاع الفريم ورك الخاص بالاندرويد عارف ان الكلمه ديت بتشير لحجم خط معين. يعني مثلا التكست ابيرنس سمول بيشير لحجم الخط 14 اس بي، التكست ابيرنس الميديوم بيشير لحجم الخط ال 18 اس بي، التكست ابيرنس لارج بيشير لحجم الخط 22 اس بي. طبعا ده برضو طريقة تانية من ان انا يبقى عندي اسلوب اخر من اتحكم في حجم الخطوط من خلال يعني قيم مثلا او اسماء للاحجام، بدل ما اقعد اكتب ارقام بايديا. لعل وعسى في يوم من الايام احب ان انا اغير القيم ديت، فبدل ما اقعد ان انا الف على جميع الاكواد او جميع العناصر اللي واخده الحجم الخط دوت، لا انا عندي حاجه زي حاجه استاتيك كده، اسماء ثابته. الاسماء ديت انا من خلالها بقدر اتحكم في جميع الخطوط. خلاص. هنشوف دلوقتي هي هتطبق عملي بقى ان هي ازاي بتتحكم في حجم الخط باسلوب تاني، بدل ما اقعد اكتب الارقام زي ال 18 اس بي والكلام دوت. هي هتكتب بس قيم معينه في خاصيه تانية اسمها تكست ابيرنس عشان تتحكم في حجم الخط بتاع النص بتاعي. I'm going to use Command C, or you can use Control C if you're on a Windows machine. Go over to our code here. I'm going to delete this text size line because we're going to add text appearance. I hit Command V or Control V. So now Android text appearance is text appearance large, and you can see that the preview has updated to have the larger font size. That's pretty neat, right? And you can also change this to be medium or small. So in general, this is a really useful tip to know if you don't want to declare specific SP values. So if you have no idea which SP values you want to use, you can just pick from small, medium, and large.
طبعا في اخر نقطة لما عدلت الخاصية اللي هي التكست ابيرنس، هي بتقول لك ان انت يعني ليك الحرية ان انت تمشي باي اسلوب، ان انت تستخدم اسلوب اللي هو خاصية التكست سايز عشان تتحكم في حجم الخط، او ان انت تستخدم الاسلوب اللي هو خاص بيه اللي هو التكست ابيرنس. تمام. طبعا انت برضو ليك الحرية، ممكن تمشي كده وممكن تمشي كده، بس نصيحة حاول دايما يعني تمشي بالشغل اللي هو الستاندر، اللي هو مثلا الابيرنس اللي هو السمول والميديوم واللارج، وتحاول دايما ان يبقى فيه نسبة وتناسب ما بين حجم الخط في الابليكيشنز بتاعتك. ما تعملش صفحة او بيج او يو اي، يعني واجهة مستخدم فيها احجام مختلفة كتير. لا، حاول دايما تبقى منظم في حجم الخطوط بتاعتك، عشان يبقى راحة اولا لعين المستخدم، وفي نفس الوقت يبقى شكله شكل جمالي. You're doing awesome. Let's look at one more thing you can change. Notice how this says Android color and it says dark or gray. I want to change it to something like black or maybe something like white. And we see the device updates on the right here. How about if we change it to my favorite color, blue? So it doesn't exactly work because blue is not a supported color. There's a limited set of colors provided by Android, but you can still access a whole range of other colors by specifying the exact hex color code. You can find those again in the material design spec for color. Again in the you can find this color code. طبعا في الجزئية ديت هي حاولت ان هي بتعمل تغيير للون الخلفية اللي هي الباك جراوند الخاصة بأداة التكست فيو، يعني الجملة ديت بتخلينا نتحكم في لون الخلفية للباك جراوند خاصة بالأداة. وطبعا ده مبيبقاش اسم اللون، لا هو ده حاجة زي بنسميه ريسورسز، موارد، ان بيبقى فيه فولدر عندك في الابليكيشن. طبعا ده بيبقى منشأ بمجرد ما بتنشئ اول تطبيق ليك داخل اندرويد ستوديو، بتلاقي الخواص ديت او الفولدر دوت بالمحتويات بتاعته جاهزة. وطبعا هنا بيبقى اسماء الالوان. تمام. هو في طبعا الوان ستاندر، الوان قياسيه بيدعمها الفريم ورك الخاص بالاندرويد ستوديو. اي حاجه غيرها مش هيبقى مقبوله، زي مثلا اللون اللي هو البلو اللي هو الازرق. طب لما كتبت بلو ما جابش اللون ليه؟ لانه باختصار شديد راح يبص داخل الريسورسز اللي موجوده في الابليكيشنز عن كلر. تمام. كلر دوت اسمه بلو، فطبعا ما لقاش لان الفريم ورك مش عامل سبورت للون دوت. طيب هل معناته ان انا ما اقدرش ان انا استخدم الالوان ديت؟ لا طبعا ممكن تستخدمها. طيب استخدمها ازاي؟ بستخدم حاجه زي الهاش، او احنا بنقول عليه كود. الكود دوت بيسمى اللي هو الهيكس كولرز، اللي هي الالوان اللي هي السداسيه 10. تمام. هيكس كولر ده عباره عن كود كده او شفره. الشفره ديت بيبقى متعارف عليها من انظمه التشغيل، وبتستخدم في مجالات كتيرة. يعني مثلا ممكن تستخدم في الويب، ممكن تستخدم مثلا في ديسكتوب ابليكيشن، ممكن في اي مكان ادام نظام التشغيل يقدر يعرف الكود دوت، فعلى اساسه هيقدر يفهم اللون اللي انت عايز تظهره او تستخدمه في الكنترولز بتاعتك. فطبعا دي برضو طريقة تانية لو انت حبيت تحط الوان ديت مش مدعومة في الفريم ورك، فبتروح على بتجيب. طبعا انت ممكن تعمل سيرش مثلا على النت، او تدخل على موقع مثلا خاص بالالوان وتجيب الكود للون اللي انت عايز تظهره في الخلفية كباك جراوند للنص دوت. Hex color code. You can find those again in the material design spec for color. So each of these colors is given a name from the material team, like 50, 100, 200. So let's choose this blue here. طبعا هي دخلت على الماتيريال ديزاين تاني، واحنا قلنا ده المكتبة الخاصة بالجوجل، وبتسمح لي ان انا اعمل ستايل للابليكيشنز بتاعي. وطبعا هي هنا بتدور مش على اسماء الوان، ده هي بتدور على الاكواد الخاصة بالالوان. كل كود من دول بتسمى اللي هو الهيكس كولر. تمام. اللي هو الالوان ماشيه بالنظام دوت، وتبقى في بدايتها اللي هو علامه اللي هو الشباك ديت. والمفروض ان انت بتبص على اللون اللي انت عايز تعمله كخلفيه للاداه بتاعتك، وبتعمل نسخ للكود دوت، وعلى اساسه تروح تكتبه في المكان الخاص بالاكواد.
مثلا لو خاصيه الاتريبيوت اللي هي الباك جراوند، بدل كلمه مثلا بلو بكتب اي رقم من الارقام ديت، بحيث ان طبعا الرقم هنا واضح ان هو ايه بيشير للخلفيه بتاعته. يعني هنا مثلا اللون اللي هو الاحمر الخافت شويه، فده الكود بتاعه. لون مثلا زي اللون البنفسجي مثلا هتلاقيه الغامق طبعا واخد الكود دوت. فانت بتدخل على الماتيريال ديزاين، وبدخل على الكالر باليت تمام الخاص بالمكتبه ديت، وبتشوف اللون اللي انت عايزه. طبعا هنا الالوان جايه بتدرج، يعني مثلا ده يفضل ان مثلا يبقى لون خلفيه، ده مثلا يفضل يبقى لون عنوان مثلا او هيد مثلا، ده يفضل مثلا سب هيد تمام، ده يفضل يبقى لون مثلا نص. اي شيء انت بتاخده من الالوان ديت بتنسخ الكود بتاعه وبتروح تكتبه في خاصيه الباك جراوند. Double click to copy it, and then go over to the code, and then instead of blue, I'm going to replace this with hashtag and then the hex color code. Cool. So now the background of the text view is this blue color. It looks pretty nice. So now you might be wondering if you can also change the text color. And yes, you can. So I'll add it right here. Android text color equals, and I can specify in quotations the hex value. So go back to the color guidelines, and you know, I'll just pick a random color. I like green, so this color will do. Copy that, and then paste that here in between the quotes. Hashtag, and the hex code. And cool, now the device shows the green text color on the blue background. Now it's your turn. Change the color of the background and the text of the text view to two different colors from the material design spec. This is linked below, as well as the XML visualizer that has your starter code. Have fun! طبعا اديتك زي تاسك كده مهمه صغيره، طلبت ان انت تغير اللون الخاص بالباك جراوند للاداه اللي هو التكست فيو بتاعتك، وتغير يعني اللون الخاص بالنص نفسه. طبعا القيم الهكس ديت بجيبها منين؟ بجيبها من الباليت الخاصه بالماتيريال ديزاين، ده اللينك بتاعها. دي المفروض ان هي الكالر باليت بتاعتي، دي باليتة الالوان. بختار اللون اللي انا عايز اعدل بيه، وليكن مثلا انا عايز مثلا لون النص بتاعي، عفوا لون الخلفيه بتاعتي هيبقى اللون دوت تمام. وباجي هنا على الفيجواليزر ده، وباجي في الاتريبيوت اللي هي الباك جراوند، بدل من لما انا اللون بتاعي بيجي من الريسورسز الخاصه بالفريم ورك نفسه، لا ده انا هكتب هنا كود اللون نفسه اللي انا جايبه من الباليتا ديت. خلاص، وممكن اجي طبعا هصغر النص شويه. طبعا ده اول خطوه هي طلبت مننا الباك جراوند. انا عايز ان انا اعدل في اللون الخاص بالنص نفسه. طب مين افكر قوي ايه الخاصيه اللي بتدعمني بالكلام دوت؟ خاصيه اسمها تكست كلر. طيب اروح الاول اجيب اللون اللي انا عايز اكتب بيه، وليكن مثلا اللون دوت، وباجي هنا اكتب الخاصيه بتاعتي اللي احنا بنقول عليها تكست كلر. ولاحظ ان كلمه كلر بدايتها كابيتال تمام، دبل كوتيشنز، وبعد كده الكود بتاعي. كده انا قدرت ان انا اعدل في لون الخلفيه، قدرت ان انا اعدل في لون النص تكست كلر. Okay, so hopefully you picked some colors from the material design color palette. I like this purple 500 color, so I'm gonna go ahead and copy it. Then I'll go over to the code and then change the background color to be hashtag and then the hex code. Then the background of the text view updates to the purple color. Cool. Now to change the text color, I'm gonna write Android text color with a capital C and then put double quotes. Okay, so then I'll go back to the color guidelines and pick something like, maybe this yellow looks good. Go over here and then paste it in between the quotes. Oops, I forgot the pound sign, and it says this color is not supported, so I need to put
the hashtag symbol in first. Cool. And then we got yellow text on a purple background. It looks pretty awesome to me. We played around a little bit with text view, and the other view we want to learn about now to make our birthday card is the image view. Now here's the XML for image view. Let's look at the lines one at a time. The XML element starts with an open angle bracket, ding, and then the name of the view, whoosh, and then the list of attributes, pew, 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 pew. Then it's followed by a forward slash and then a closing angle bracket, boom. When we wrote the XML for text view, it displayed text on the screen. So now when we write image view here, it displays an image on the screen. The first attribute is something we haven't seen before. It says Android source equals @drawable/cake. This is saying that the source for this image should be found in this file here. The file name is called cake. We use the @ symbol to say that we're referencing a resource in the Android app, and drawable is the resource type. A drawable is like a graphic that will be shown on screen in Android. And again, cake is the file image name. We don't include the file extension. Like, you don't need to say if it's a JPEG or a PNG image. Just say the file name. If you're wondering where this image came from, well, we handled this a little bit differently in the XML visualizer compared to the app. But basically, we loaded in a bunch of images beforehand so that you can use them to practice in the XML visualizer. When you build your app in Android Studio, you're going to have to add images manually into your app, into the drawable folder. Now, if I try to reference an image that doesn't exist, for example, the toys image does not exist, then there will be an error because toys is not a valid image. So make sure that you only reference images that are available. So let's change it back by hitting undo. Now we have the width and height, which are set to be wrapped content, so that the image view is only as big as the cake image inside of it. Lastly, we have this attribute called Android scale type, and it's set to be center. Scale type tells the device how to scale up or scale down the image based on the bounds of the image view. Let's see what that looks like. Now you can see the cake image showing up on the device. The cake image is actually pretty large, and it's larger than the screen size. So when we say scale type, it doesn't change the size of the image, it just centers it. So we see that the cake image is actually really big, but this is the center of the cake image. We can set other values for scale type, such as center crop. This scales down the image to fit the height and width of the view. In this case, we're constrained by the size of the screen. We also maintain the aspect ratio of the original image so it doesn't get distorted. Once we scale it down, we also center the image and then crop it so that it fits this view size. When displaying photographs, I like to use center crop. This is because it's typically okay to crop off the edges of the photograph in order to achieve this edge-to-edge look. When images go edge-to-edge without any white border or anything, this is what we call a full bleed image. We use a lot of full bleed images in the material design guide. Here are some examples. You see how the images go edge to edge here, and it gives it a nice immersive feel. Okay, now it's time for you to try. Specifically, we use edges of the طبعا هي في الجزئية ديت شرحت أداة تانية أو أداة جديدة عن السابقة اللي هي أداة عرض الصور اللي هي الإيمج فيو. والأداة ديت يعني في نفس شكل عرضها زي أداة التكست فيو، بس الاختلاف في عدة حاجات. أولا مختلفة في اسم التاج، بدل ما كنا بنكتب هنا تكست فيو، لا احنا دلوقتي بنكتب ايه، عايزين نرسم أداة تانية، أداة عرض الصور، يبقى ايه نكتب التاجة بتاعتها. أداة عرض الصور التاجة اسمها ايه، ايمج فيو. طبعا بنطبق عليها مبدأ اللي هو الكامل كيس، بداية التاجة نفسها في كل كلمة تبقى كابيتال ومفيش فيهم أي مسافات. في برضو حاجات جديدة معانا في زي مثلا أداة زي الاتريبيوت اللي هي اندرويد سورس. تمام، الخاصية دي بتسمح لي ان انا اتحكم في محتوى الصورة نفسها. يعني هنا بقول له السورس، بقول له مصدر الصورة اللي انت هتعرضها داخل أداة الايمج فيو دي فين. تمام، هنا كاتب لك بالستايل او بالاسلوب اللي احنا بنقول عليه اسلوب الريسورسز، اسلوب الموارد. طبعا طبعا اد ده بيشير لايه، اكنك عايز تكتب ريسورس او عايز توصل لريسورس معين في الابليكيشنز بتاعك.
هو drawable ده اسم فولدر موجود في ضمن ملفات المشروع بتاعك. الفولدر دوت مختص ان هو بيحمل بين طياته اي شيء خاص بالجرافيك، يعني اي شيء خاص بالصور، الايكونز، يعني اي شيء هتعرضه كصورة في الابليكيشن بتاعتك بيتم تضمينه في هذا الفولدر. وطبعا هو بعد مطبوع بالفورورد سلاش بتاعك كاتب هنا الاسم الخاص بايه بالملف. طبعا انا عندي ملفات الصور زي البي ان جي، جي بي جي، تمام. اي نوع من الاكستنشنز الخاص بالصور انا يكفي ان انا احطه جوه الفولدر اسمه درويبل دوت. فبالتالي هو كده اصبح ريسورس لاي اداة موجوده على التطبيق بتاعي. فعشان اوصل ليها فبكتب هنا الاسطمبه ديت او الشكل دوت، بقول ات بعد كده درويبل اللي هو اسم الفولدر. وطبعا هنا لازم اقول درويبل يعني على اساس ان انا بشير لايه ان سورس الملف دوت هتلاقيه فين، هتلاقيه في الفولدر اللي هو اسمه درويبل. خلاص. وبعد كده الفورورد سلاش وبعد كده هنا بكتب اسم الملف بدون ما اكتب الاكستنشنز للملف دوت. ده اول تعامل مع الخاصيه او الاتريبيوت اللي اسمها اندرويد سورس. طبعا الاثنين اتريبيوت دول احنا سبق واتكلمنا عليهم، دول بيخلوني ان انا يعني اتحكم في الابعاد او الباوندنج الخاص بالاداه. طبعا دي اداه صور، فانا عايز ان الاداه نفسها بتعمل التفاف على محتويات الصور، يعني الاداه تحجم نفسها طبقا او تبعا لحجم الصوره. يعني لو الصوره كبيره هتلاقي ان الباوندنج بتاع الاداه كبير، لو الصوره صغيره هتلاقي الباوندنج بتاع الاداه صغير. في طبعا حاجه مهمه جدا اتريبيوت جديد برضو اللي هو السكيل تايب، ده اللي هو نوع التحجيم. طب سواء التحجيم ده كان هو بالتصغير او بالتكبير. طب انا بستفاد ايه من موضوع السكيل دوت؟ السكيل دوت بيفيدني لما بيكون الصوره بتاعتي اكبر من مساحه المكان اللي هي هيتم تضمينها او ظهورها فيه. زي مثلا كان الصوره ديت في الاول كانت ان هي كانت في السنتر، فالصورة بما ان الصورة ديت يعني حجمها مثلا كبير، هنقول مثلا على سبيل المثال كان حجم الصورة بهذا الشكل، فطبعا شاشة الديفايس بتاعي او شاشة التطبيق بتاعتي هي طبعا صغيرة والصورة بتاعتي بالنسبة لها كبيرة. طب ايه اللي هيتم الخاصية ديت هتشتغل، الاندرويد هيروح يشوف الخاصية ديت مكتوب لها ايه، والخاصية ديت بيبقى ليها قيمتين، اما تبقى سنتر او تاخد قيمة اللي هي سنتر كروب. الفرق ما بينهم ايه؟ ان هم بس بيحددوا لي الصورة اللي هي تبقى كبيرة عن مساحة الشاشة هيتم التعامل معها ازاي. يعني لو قلنا سنتر هنلاقي ان الاندرويد نفسه كتطبيق يعني مش هيعدل لي في الصورة فقط، يعني هيحاول ياخد الصورة ديت ويعمل لها سنتر للابعاد بتاعتها. يعني لو قلنا ده مركز الصورة بتاعتي فده مركز الصورة اللي هيظهر لي في مكان الشاشة بتاعتي هنا في المكان دوت. خلاص. ده لو انا استخدمت السنتر. لا طب لو انا قلت سنتر كروب بقى يعمل حاجة عكس الكلام دوت. لا هو في الحالة ديت هيعمل عملية شبه الفت او الاسترتش، تمام. هيعمل استرتش للصورة بتاعتي بحيث ان هي تتناسب مع حجم الديفايس او المكان اللي هتظهر فيه. ولكن شرط معين ان هنا اصل كلمه استرتش ديت ممكن يعمل تمدد للصوره بحيث ان هو ياثر على الريشيو بتاعتها او معدل البكسلات بتاعتها، فيبقى في الديسوريشنز يعني تشوه للصوره. لا السنتر كورب ما بتعملش تشوه، هي بتحاول بقدر الامكان ان هي بتعمل فت او تحجيم للصوره بتاعتك بحيث ان هي تظهر في كامل ابعاد المكان اللي هتظهر فيه مع الحفاظ على نسبة دقة الصورة، فبالتالي الصورة بتاعتي مش هيحصل لها اي تشوه. يبقى معلومة برضو اخيرة ان سكيل تايب ديت بتفيدني في حالة ان الصورة اللي هتتعرض في الايمج فيو اكبر من المكان اللي هتتعرض فيه، ولكن لو الصورة بتاعتي يعني حجمها مثلا في المكان دوت والمكان دوت مسموح ان هو يعرض فيه صورة بالحجم دوت، فبالنسبة لي السكيل تايب ديت ملهاش اي لازمة. Here, and it gives it a nice immersive feel. Okay, now it's time for you to try. Specifically, we would love for you to be able to change the height and width of the image view to be a fixed dp value. Try something like 100 dp. Then change the scale type between center and center crop. And you can also adjust the height and width of the image accordingly. For example, what happens if you change the height and width of the image view to be greater than the size of the device?
Or what happens if you set the height and width to be something smaller than the size of the device? In those cases, you may see different behavior for center and center crop. Also try to change the image to something else by checking the available images link. We've included a small version of the cake image as well as a larger version so that you can try the different scale types. We also included an Android icon. Use the link below to get to the XML visualizer. هنا طلبت عدة تاسكات المفروض ان احنا نعملها خاصة بأداة الايمج فيو. اول حاجة طلبت ان انا اعمل تشينج للهايت والويت بتاعي الخاص طبعا بأداة الايمج فيو، واخليه يبقى فيكسد، هيبقى بالقيم اللي هي بوحدة الدي بي. وعلى سبيل المثال انا ممكن اديله مثلا قيم زي مثلا 100 دي بي. ونشوف ازاي تغيير العرض وتغيير الارتفاع الخاص بالأداة هيأثر لي بعد كده في الخاصية اللي هي تبقى السكيل تايب اللي احنا اتكلمنا عليها من شوية. تاني تاسك اللي هي المفروض ان انا هعمل تشينج للسكيل تايب، وان انا اقعد اغير ما بين الفاليو اللي هي سنتر والسنتر كروب. اخر حاجة المفروض ان انت بقى هتغير الصورة نفسها، طبعا اللي انا بمعنى ان انا هلعب في الاتريبيوت اللي هي اندرويد سورس، واجيب قيم موجودة في الافيلبل ايمجز. طبعا الكلام دوت موجود فين؟ في الفيجواليزر اللي تحت دوت. فندخل مثلا على اللينك ده. ظهرت معايا الايمج فيو. اول حاجه المفروض ان انا هغير في القيم، طبعا هي هنا جايه جاهزه 100 دي بي، والمفروض ان انا هلعب بعد كده في السكيل تايب، بدل ما هي مثلا سنتر خليها مثلا سنتر كروب، واشوف ايه الفرق اللي حصل على الصوره. طبعا انا هنا ديت شكل الصوره، بس لما انا قلت سنتر كروب عفوا الصوره بقت عامله كده. لاحظ ان الصورة كانت الاول سنتر، بمعنى ايه؟ ان الصورة هنا او خاصية السكيل تايب ديت نفعتني في حالة ان الصورة يعني اكبر من المكان اللي هيتعرض فيه. يعني مثلا عفوا ده الستاتيك او الفيكسد سايز او الخاص باللاي اوت الخاص بأداة الايمج فيو اللي هي واخدة 100 دي بي في 100 دي بي. لاحظ ان الصورة اللي هي صورة السمك الفيش ديت، الصورة ديت حجمها كبير، ممكن مثلا يبقى شكله كده، دي حجم الصورة الفعلية. الأداة نفسها بتشوف هل الصورة اللي هي هتتعرض جوايا كبيرة ولا صغيرة. لو كبيرة أكبر من الحيز الباوندنج الخاص بالأداة، بتروح تشوف الخاصية اللي السكيل تايب ديت مكتوب فيها ايه، وعلى أساسها بتنفذ الأمر اللي فيها. هنا راحت لقيت ان الصورة السكيل تايب عفوا واخده القيمه اللي هي سنتر. طب سنتر دي معناها ايه؟ معناها ان هي مش هيأثر لي على ابعاد الصوره الريشيو الخاصه بالصوره، لا هو هيجيب لي سنتر الصوره بالظبط ويعرضوا لي في هذا المكان. فبالتالي جاب لي الجزئيه بتاعت عين السمكه وجزء من جسم السمكه هي سنتر الصوره بتاعت السمكه بالفعل، وخليها لي سنتر المكان الخاص بالاداه اللي هي عرض الصوره اللي هي الايمج فيو. طيب لو احنا يعني غيرنا الكلام ده وقلنا لا انا مش عايز الكلام ده، انا عايزك تعدل لي في الابعاد الخاصه بالصوره وتحافظ على الريزوليوشن بتاعتها اللي هي الريشيو يعني، وتعرضها في المكان الخاص بالاداه. يعني اكن عملت فيت او شبه الاسترتش كده في مكان الاداه دوت. تعالوا كده لما نعدل بدل السنتر ديت نخليها سنتر كروب، هلاقي فعلا ان الصوره تم يعني تعديلها بحيث ان هي بقت فيت في المكان اللي هي ظاهره فيه. اخر حاجه بقى المفروض ان انت هتعمل تغير الصوره بتاعتك وتجيبها من المكان دوت اللي هو الافيلبل ايمجز. بدل ما تخلي الصوره السورس بتاعها جاي من المكان ده، هختار صوره تانية وليكن مثلا الاوشنز المحيط، وبغير في قيمه الخاصيه ديت بحيث ان هي تتعدل بهذا الشكل. لو انا رحت عملت سنتر كروب خليته مثلا سنتر بس، هيبقى لي شكل المحيط معايا او شكل الصورة بهذا الشكل. لو قلت مثلا سنتر كروب هيجي لي عمل استرتش او فيت للصورة في المكان دوت.
تمام. دي حاجه مهمه جدا، والاتريبيوت ديت يا جماعه لازم تفهموها عشان تستخدموها في عرض الصور بعد كده. If we try the smaller image, then we see that the image is actually smaller than the size of the screen. So it doesn't matter if we choose scale type to be center or center crop, the full image will be able to be shown in the view. And this is what it looks like with a photograph. Now let's try the icon. That was called Android. So the size of the icon is smaller than the size of the screen, so if we do wrap content for the width and height, then it should fit on the screen. It doesn't matter if we use center or center crop. Now what happens if we set the image view to be larger than the device size? Say we pick a really large number like 900 dp. A really large number like 900 dp in width size. Say we pick a really large number like then the device. نلاحظ في الجزئيه ديت هي في الايمج فيو في المثال اللي بتشرح عليه اللي اوت ويت واللي اوت هايت اللي هم عرض وارتفاع الاداه الخاصه بالصور. احنا قلنا هنا واخده القيمه اللي هي راب كونتنت، وراب كونتنت قلنا بيعمل تعديل لابعاد الاداه على حسب المحتوى الخاص بالصوره. فمعنى ان انا قلت راب كونتنت في العرض والارتفاع، فلقيت ان ايه، ان الصوره بكامل حجمها هتظهر معايا. طبعا هنا ديت المفروض ان هي ابعاد الصوره بتاعتي او الايكونز اللي هي بتشرح عليها، ومعمول لها فعلا راب كونتنت. فبالتالي خاصيه السكيل تايب ديت سواء هي سنتر او سنتر كروب مش هتاثر معايا. ليه؟ احنا قلنا بتشتغل لما يكون ابعاد الصوره نفسها اكبر من الحيز اللي المفروض هتظهر فيه. تمام. وسواء ان هو الحيز دوت خاص بالاداه نفسها، يعني لو ده حيز الاداه، او لو الاداه نفسها واخده الراب كونتنت والصوره اكبر من حيز الشاشه نفسها. يعني مثلا ممكن تكون الصوره ابعادها بهذا الشكل، فطبعا السكيل تايب ساعتها هتنفعني في الوضعيه ديت. Size. Say we pick a really large number like 900 dp in width and height. Then the image view will take up a size larger than the screen size, but the scale type is set to center, so the icon will be centered within that humongous image view. If we choose center crop though, the system tries to scale the image up to be a square of 900 dp by 900 dp, and then it centers and crops the image. Now that you've experimented with the image view XML, hopefully you have a better idea of how to display images in your app. The documentation for Android is on a site called developer.android.com. It contains a lot of helpful information such as code samples, tutorials, and articles. You can think of it as an instruction manual for how to build apps. I use this site daily, and oftentimes I get to it using a Google search. I'll show you what I mean. Let's look at the documentation for TextView. So I search for TextView Android. The top link that comes up is a developer.android.com site, so I click on that. This is what we call the reference documentation for TextView. I know there's a lot of information on this page and it can be overwhelming, but usually when you're looking at reference documentation, you're trying to solve a specific problem, so you can actually filter out all the unnecessary information that you don't need. When I come to this page, I check that it is indeed for TextView. I may read the class overview, and then I can scroll down. This is the interesting part. It lists out the XML attributes. These are all the possible XML attributes for TextView. It also includes a nice description on the right-hand side for what it does. Now you don't need to memorize. طبعا الجزئيه اللي هي بتتكلم فيها ديت بتتكلم عن حاجه اسمها documentations، اللي هي المستندات او الوثائق، او اللي احنا بنقول كده بشكل بلدي اللي هو دليل المستخدم الخاص بالتطبيقات الاندرويد. تمام. يبقى اي شيء او اي معلومه بتدور عليها هتلاقيها في هذا الدوكيومنتيشنز. ده دليل مستخدم. الناس اللي عملوا تطوير للاندرويد عاملين الدوكيومنتيشن ده زي دليل استخدام، بحيث ان انت عايز تدور على اي معلومه او في اي مشكله بتقابلك وعايز تشوف سبب المشكله ديت، ممكن تروح تدخل داخل الدوكيومنتيشنز وتستزيد علم من المكان دوت. يعني زي هنقول ان هو كتاب في تعليمات او ارشادات ان انا ازاي استخدم نظام الاندرويد او ان انا اعمل ديفلوبمنت لتطبيقات الاندرويد.
هنا طبعا هي بتحاول ان هي تدور على خاصيه، وطبعا ده ممكن انت برضه تستخدمه. يعني عايز تستخدم الدوكيومنتيشنز ماشي، عايز تستخدم في البحث عن طريق جوجل ماشي، مفيش مشكله. ولكن هو يفضل ان انت تعود نفسك في البدايه ان انت تستخدم الريفرنس الخاص بالدوكيومنتيشنز اللي جوجل اللي هو الاندرويد يعني. هنا هتلاقي في الصفحه ديت يعني عدد كبير جدا من من الاتريبيوتس. احنا قلنا ان كل اداه خاصه، طبعا كل اداه في الاندرويد عموما لها عدد كبير من الاتريبيوت او من الخصائص. فطبعا مش منطقي ان انا احفظ كل الخصائص ديت، ولكن انت تفهم الاداه بتاعتك، زي مثلا اداه اللي هي تكست فيو، ايه الاوبشنز او ايه الاتريبيوت او الخصائص اللي هي بتدعمها، عشان لما احب انفذ شيء معين ابقى فاهم ان الاداه بتاعتي هلاقي مثلا اداه عندي اسمها تكست فيو هتعمل لي 1 2 3 خلاص. بعد كده ادخل على الدوكيومنتيشنز واعمل سيرش عن الحاجه اللي انا عايز اعملها، سواء طبعا سيرش بالكلام او بنص يعتبر قريب من الكلام بتاعي. يعني عايز مثلا اعمل الوان، فباجي هنا في الدوكيومنتيشنز واعمل بحث عن كولر مثلا. عايز مثلا اخلي الخط بتاعي، حجم الخط بتاعي مثلا يبقى بولد، بكتب مثلا كلمه بولد لما بدخل على هذا الدوكيومنتيشن. وهكذا اي شيء انت عايز تعمله بتقدر ان انت تبحث جواه. طبعا الناس الشاطره بتدخل على الدوكيومنتيشنز دوت، وطبعا انا المفروض ان انا اشوف اداه. انا هنا بتكلم على تكست فيو، اروح في الصفحه ديت وادخل عليها واقرا على الاقل الديسكريبشنز دوت. تمام، اشوف ايه الخاصيه، طبعا ده اسم الخاصيه، وده ديسكريبشنز او ايضاح فيما تستخدم هذه الخاصيه. واحنا بنقول ما تحاولش ان انت تحفظ، لان الحفظ هيبقى يعني مش مجزي بالنسبه لك، لان هنا الاندرويد ده يعتبر الفريم ورك بتاعه كبير جدا، فمش هتقدر تعمل استيعاب لكل الاتريبيوتس ديت، وخاصه ان كل اداه لها اتريبيوتس خاصه بيها. فانت افهم اداه تكست فيو ديت هتسمح لي بايه؟ بعرض النص، هتسمح لي ان انا اعدل في لون النص، ممكن اعمل له خلفيه، ممكن اخلي الاحرف كلها تبقى كابس لوك، ممكن مثلا ممكن اعدل في النمط لعرض النص نفسه. في حاجات كتيره جدا انا ممكن اقدر اعملها داخل الخاصيه ديت. فانت افهم كل اداه من ديت ايه الفيتشرز او كل ايه المميزات اللي بتسمح لك بيه الاداه، عشان بعد كده لما تيجي تعمل اليو اي او الانترفيس بتاعتك خاصه بالتطبيق هتبقى فاهم ان انت لما تحب تعمل كذا هتروح للاداه. وبعد كده يعني اسهل شيء ان انت اصلا تدور على اسم الخاصيه او تشوف خاصيه ايه، بس اهم شيء ان انت تفهم هل الخاصيه دي بتدعم الحاجه اللي انت عايز تعملها ولا لا. ده السر كله وراء ان انت يعني تعتمد على الاتريبيوتس ديت، وان انت تفهمها مش تحفظها. Right, all of these attributes. In fact, I haven't used some of them. I usually work with a small subset of them on a regular basis. But I know that if I ever need something special, I can always come to the text view documentation to find that specific attribute. Oh, here's one that we recognize, Android text size. So we click on it, and it links to the description of this attribute. It says that this controls the size of the text, and the recommended dimension type for text is SP, or scaled pixels. For example, 15 SP. Cool, so we learned this earlier, and if you ever forget, you can always come back to the text view documentation and look up what the attribute is. Now say, for example, I don't know what the exact name is. In your web browser, you can use the Find feature to search the page. The other way to open up this Find window is to use Command F on Mac or Control F on Windows. Then I can type in what I'm looking for. Say, for example, I'm looking for a way to capitalize all the letters in a text view. This might be useful, for example, if I'm trying to show tabs like this, or if I'm creating a snack bar at the bottom of the screen, like this undo text here is in all caps. Buttons are also in all caps. Going back to the text view documentation, I can search for caps. I can browse through all the search results, but these look pretty good. It says that there's an XML attribute called طبعا هي هنا عايزه تخلي الحروف بتاع النص بتاع التكست فيو عندها تخليه يبقى ظاهر كله كابس، يعني كابس لوك كده، يعني اكنه الحروف كلها كابيتال. طيب اولا هي بتفكر قوي، هي التكست فيو فيها حاجه، فيها امكانيه زي كده؟ فيها. طب ايه هي الخاصيه؟ هي مش حافظه، تمام؟ هي ومش شغلتها ان هي تحفظ كل الاتريبيوتس ديت، لا هي بتفهم هل مدعومه ولا لا. بعد كده دخلت على الدوكيومنتيشنز دوت وعملت بحث بكلمه اسمها كابس، تمام؟ البحث
في طبعا البحث ده خاص بالمتصفح، على اساسه جاب لها الكلمات اللي هي بتشير للمعنى او للكلمه اللي هي كاتباها. طبعا هي جاب لك هنا اسم الاتريبيوت اندرويد، وبعد كده هنا ايه بيسمح لك تكست اول كابس. طبعا الاتريبيوتس ديت بتسمح لك ان انت تعمل ايه عفوا، بتخلي كل الحروف عندك كابيتال. تمام. Android text all caps. And this description says to present the text in all caps. If I click on it and read the description, it sounds like what I'm looking for. And it says the possible values for this attribute are either true or false. So I can try this out in code now. So going back to the XML visualizer, say I have this text view on screen and I want to change it to be all caps. According to the documentation, I can add an attribute here that says Android text all caps, and then I can set it to be true or false. If I set it to true, then look, it's all in caps. Cool. The nice thing about this attribute is that I don't have to go and change the text, like, oh, the possibilities and capitalize everything. Instead, I can leave the text as is, and all I need to do is just toggle this attribute to change it from true to false. Now it's your turn to practice. Being able to look at documentation and then update your code accordingly to try it out is a really useful skill to have. That means you don't have to memorize everything you could possibly ever want to do in Android. It's only a Google search away and you can find it when you need it. So first, I want you to Google search for TextView Android to find the reference documentation for TextView. Then I want you to use the Find feature in your web browser to search the page for the XML attribute that makes the TextView text bold or italic. You haven't covered this XML attribute before, so this is an opportunity for you to learn it on your own. Once you find something that might work, go ahead and try to use it. If that doesn't work, then no problem at all. Just keep going back to the documentation until you find the one that works. طبعا هي طلبت في التاسكات ديت ان انت اول حاجه بتعمل سيرش على محرك البحث جوجل، عشان طبعا يعني نص اللي هو البحث بتاعك سيرش تكست هيبقى تكست فيو اندرويد. طبعا الهدف من كده ان انت توصل للدوكيومنتيشن الخاص بنظام تشغيل اندرويد، ومش اي حاجه جوه الاندرويد كمان، لا ده انت بتبحث عن تكست فيو. تمام. لما بتعمل البحث بالكلمه ديت بيوصلك على الرابط او مجموعه من نتائج البحث اللي بتتضمن الكلمه ديت او الجمله ديت. انت منهم بتختار الرابط اللي بيشير للدوكيومنتيشنز الخاص بالاندرويد، نظام التشغيل اندرويد. بعد كده ما بتوصل لصفحه التكست فيو في داخل الدوكيومنتيشنز، بتستخدم بقى ايه اساليب البحث اللي هي التقليديه اللي انت بتعتمد على البحث الخاص بالمتصفح، زي مثلا تعمل كنترول اف من الكيبورد، او ممكن تدخل من هنا مثلا فيها امكانيه اللي انت بتعمل عمليه فايند من القائمه ديت عشان تبحث عن الكلمه معينه. هي طبعا هنا بتقولك استخدم ايه، هي عايزه تدور على خاصيه تسمح لي ان انا اخلي عرض التكست لاداه التكست فيو بتاعتي يبقى بولد او ايتاليك. بولد يعني بيخلي النص بتاعي يعني سميك، وايتاليك ده بيخلي النص بتاعي كأنه فيه عمليه مليان، يعني بيبقى فيه ميل. تمام، جاي بميل شويه. فهي طبعا مش حافظه الاتريبيوتس ديت، ولكن هي بتستخدم الاسلوب اللي هو الستاندر عشان اقدر اوصل للهدف بتاعي بطريقه اسرع، وفي نفس الوقت ما اشغلش نفسي بالحفظ، بس انا احاول افهم. تمام. بعد كده لما تلاقي الاتريبيوت اللي هي بتدعم لك بالبولد او الايتاليك، بتستخدم الاتريبيوت ديت. Okay, so I asked you to search for TextView Android. Usually when I do a search, I always add the word Android at the end of it so that it only shows me Android results. The first link is for TextView and it's on the developer.android.com site, so I'm going to click on it. I can ignore most of the information on this page, except I do want to verify that this is indeed for TextView. I can read the class overview, but the most important thing is down here, the XML attributes. So I can manually scroll the list, but that will literally take forever, so I'm going to use the Find feature that I talked about earlier. The quiz question was about finding an attribute that would change the text to be bold or italic, so I'm going to search for the word bold. Cool, so let's look at this description. It says style, bold italic or bold italic for the text. That sounds pretty good, so I can click on this attribute. For Android text style, it seems that the different values are normal, bold, or italic. Let's try it out.
The documentation says that if I add Android text style attribute, then I can set it to be bold, italic, or normal. So let's try bold. Nice, and it bolds the font. And let's be adventurous and try italic as well. Awesome, it italicizes the text. So this was an example of how you can look at documentation to find new attributes that you can set on your text view. In the future, when you're working on something and you get stuck or you don't know how to do it, remember that you can always use documentation as a resource. طبعا خلاصة الجزئية دي كلها ان هي بتعلمك ازاي تعمل بحث عن اتريبيوت معينة داخل يعني انت عايز تنفذ شيء معين على اداة او على تول او على كومبوننت اللي هي الاليمنت، يعني لازم تروح تبحث داخل الدوكيومنتيشنز عن الخاصية او الاتريبيوت اللي تسمح لك بتطبيق اللي انت عايزه على الاداة ديت، تمام، بنفس الاسلوب اللي هو الستاندر من اساليب البحث التقليدية. My name is Kirill Grushnikov. I've been at Google for the last 5 years, and I do client work, UI work on the Play Store. Okay, awesome. And what do you like about it? Well, I always liked writing code and seeing pixels light up on the screen. So this is the Play app, Google Play app. Starting from top to bottom, we have the search box, and we have this what we call quick links to go to. طبعا الراجل دوت شغال في جوجل، مسؤول عن اليو اي، مسؤول عن انشاء الانترفيس الخاصه بواجهات المستخدم. وطبعا هو يعني بيقول لك انا يعني حابب جدا فكرة ان انا اشوف بيكسلات بتترسم على الشاشة بتاعتي. طبعا هو يعني ده مصطلح يعني بيحاول يقول ان انا حابب فكرة ان انا ارسم ادوات وتظهر على الشاشات عندي. Various subsections of the app and then of the store, and then we have different content here. So we have clusters of cards, we have this we call a banner that gets you into some other place in the app. You can go into the details page. طبعا هو هنا بيشرح يعني بيديك كده زي نبذة مختصرة عن برنامج الابليكيشن اللي احنا بنقول عليه الاب ستور، تمام، الخاص بجوجل بلاي. ده زي متجر كده او نقول تطبيق كده بيبقى فيه عرض لمنتجات خاصة بتطبيقات اللي هي اتصنعت بالاندرويد، تمام، حاجة زي السوق كده بيتم إظهار فيه منتجات أو تطبيقات برضو الناس ممكن تعمل من خلاله تعمل تسطيب للتطبيقات ديت، سواء إن هي ابليكيشنز أو عبارة عن ألعاب أو أي شيء. ومن خلال تصفح المتجر دوت بيقدر يشوف ايه التطبيقات اللي هي بتناسبه، وبعد كده بيعمل لها عملية تسطيب او تنصيب على جهاز الاندرويد بتاعه. هو طبعا هنا مش بيتكلم ازاي بسطب، لا هو يعني بيشير على النقط الخاصة بالدرس ككل، زي التكست فيو ده فين، انا هنا عامل مثلا ايمج، انا مثلا هنا مستخدم حاجة تانية، مستخدم اداة، يعني الثلاث ادوات اللي احنا اتكلمنا عليهم زي التكست فيو والايمج فيو والكلام دوت. Of a certain item, let's say Angry Birds Telepole, and this is what we're showing here, kind of the mix of information that developer has provided. We have the video of the app, then we have the short description of the app, screenshots, then we have the user provided content, reviews and ratings of that app, a little bit more related content, and then here a couple of links. And you can go and also from the details page you can start the install process. This is the permissions, and then you go and accept them, and it starts, you can see over here it starts installing it. So the students have been learning about text views, image views, buttons. Can you point out a couple of those in the app? Yeah, so back to the cards, if we look at this Star Wars Rebels, so the card itself is an extension of a view group, but it can be as simple as an extension of a relative layout. And then we have this thumbnail is an image view. Then we have this Star Wars Rebel is a text view that goes to maximum of 2 lines. Rating bar is, well, rating bar. The free is text view, and the overflow dots is an image view.
طبعا هو بيشرح جزء من اليو اي اليوزر انترفيس، واشار لك للكارد دوت شبه الكروت اللي هي بتعرض فيه المنتجات. طبعا هو هنا بيتكلم على مجموعة من الالعاب. بيقول لك هنا الكارت دوت طبعا كل لعبة من دول ظاهرة عندي كايتم او ككارد مثلا في اليوزر انترفيس بتاعتي. وهنا عامل ميكس ما بين اكتر من اداة زي الايمج فيو، ويستخدم بعدها عشان يعرض صورة طبعا المنتج او اللعبة. وبعد كده تحتيه هنلاقي هنا في الاداة اللي هي تكست فيو، يعني حاجات كده يعني بسيطة، يعني تم تركيبها من مجموعة من الادوات الابسط منها طبعا. with a source set to a certain PNG that looks like 3 dots. And then the same for the quick links. So it is a relative layout with the image view on the left, and then the text view in single line mode going to right of that image view and extending however much it needs. And it has its background set to a certain drawable that has a green background with rounded corners. So essentially, as you say, it boils down to taking these very basic building blocks, text views, image views, sometimes rating bar, progress bar, spinner, checkbox, radio button, and combining them based on what your design shows on a particular screen. Yeah, that's so cool because these students are learning this in the very first lesson of Android, and you're using. طبعا هو هنا اشار لمجموعه من التولز التانية مش موجوده في الدرس، زي السبينر وزي الريتنج بار اللي هو الشريط اللي انا بقدر اعمل منه تقييم للعبه ديت. طبعا كل دوت موجود في الاب ستور. طبعا هو يعني ده برضو بيديك انطباع جميل جدا او عاده كويسه جدا ان انت بيكون عندك قوه ملاحظه، اللي انت دايما تفتح تطبيقات كتيرة وتشوف ايه اللي بيميز التطبيقات ديت عن بعضها، وتسجل الكلام ده وتحاول تستعين بيه في تطبيقاتك. ما تحاولش تعمل شيء unfamiliar، يعني حاجة غير مألوفة او معتادة عند الناس، لان انت يعني هيبقى في بجانب ان هيبقى في تناقضات ورد فعل مش كويس ما بين المستخدمين، ولكن في نفس الوقت هيبقى في عندك نفور من المستخدمين لهذا التطبيق. فانت طبعا بتحاول تعمل نشر التطبيق بتاعك بحيث ان هو بيبقى ماشي بنفس ستايل او نمط الناس متعودة عليه. شوف الناس عينيها اتعودت على الوان ايه ودايما تستعين بيها في التطبيقات بتاعتك. شوف حجم الخطوط اللي الناس بتفضلها في التطبيقات وحاول تعمل زيها، ما تحاولش تعمل حاجات خارج المعتاد. فطبعا دي خلي عندك يعني عادة كويسة، افتح تطبيقات وابليكيشنز تانية واعمل زي كده. يعني حاول انت يعني تتخيل انت بمحل النظام وتشوف الابليكيشن دوت او البيج ديت متكونه من ايه. هنا طبعا الاداه ديت مثلا ايمج فيو ديت عباره عن تكست، ده ريتنج. لو حاجه انت مش عارفها ممكن تاخد منها سكرين شوت، وعن طريق المنتديات تقدر تبحث وتشوف الاداه ديت موجوده فين وان ازاي ان انا استعين بيها واستخدمها. This every day in the Google Play app. You mentioned working with a designer, so can you describe what that process is like? So it starts from the product people, and then it goes into discussions with design and engineering on what are the screens that we are talking about, and how hopefully already at that point on the design side we start thinking about how it adapts to smaller screens, to larger screens. After that, we do this kind of iterations on putting something on the screen and start validating the overall approach, because sometimes you have a static mock or maybe a motion mock from, like, you know, After Effects or whatever tools the designers are using, and you see it on your desktop screen, and then you put it on the phone and it feels quite different because you have a smaller screen, or because it's a touch interaction, or maybe because, you know, you are depending on all these great big images, but the network is slow, and so you start with a screen that 5 seconds doesn't display anything. طبعا هو هنا يعني بيتكلم على يعني اسلوب الحياة المتبع عندهم في تصميم الشاشات.
فهو هنا بيقول لك احنا بنجتمع مع فريق المهندسين عندنا لما بنحب ان احنا نعمل ديزاين لابليكيشنز، وكل واحد بيحاول ان هو يقدم الرؤيه بتاعته، واحنا في التخطيط لرسم الشاشات بنتبع الاسلوب المعتاد بالنسبه للعملاء بتاعتنا، وبناخد راي العملاء عن الديزاين دوت. وطبعا بنبدا بنعمل حاجه زي موك اب كده، او حاجه زي بيقولوا عليها زي حاجة رسم كروكي كده او رسم تخطيطي كده، بيبقى على الورق، وبحدد اقول مثلا انا عايز في المكان دوت احط مثلا صورة، المكان دوت احط مثلا زرار، المكان ده احط مثلا سبينر، احط مثلا زي ريتنج بار، اي شيء من الحاجات ديت. وطبعا كل ده على الورق. وبعد كده ان هم يعني طبعا اللي يهمهم بعد رأي العميل ان هم بيبقى عايزين ان الديزاين بتاعهم، وطبعا ده شرط عندهم، ان الديزاين دوت يشتغل مهما اختلفت ابعاد الاجهزه. يعني سواء مثلا دوت على موبايل بحجم صغير، على موبايل بحجم كبير هيشتغل، على تابلت مثلا، او اجهزه كبيره مثلا ممكن على تلفزيونات اللي هي بتشتغل بالاندرويد. هو ده حاجات يعني معلومات مهمه جدا، ان انت لما بتيجي تصمم اليوزر انترفيس بتاعتك بيبقى واخد في اعتبارك التطبيق بتاعك هيظهر ازاي على كل الاجهزه ديت. عفوا. يعني انت ما تركزش كل همك ان انت بتعمل البيج بس. عفوا. لا، لازم تبقى حاطط في تركيزك شكل الابلكيشن بتاعك هيبقى ازاي، لو اتعرض على تابلت هيبقى شكله ازاي، لو اتعرض مثلا على اجهزه صغيره هيبقى شكله ازاي. الحاجات ديت مهمه جدا للناس اللي عايزه تحترف ازاي بتعمل ديزاين او بتصمم شاشات تطبيقات الاندرويد. And so hopefully throughout this iterative process where we put something on the screen, not necessarily pixel perfect, then we can go back into the product level discussions and see, okay, what do we need to tweak. So for developers who don't have a designer to work with, do you have suggestions on what they can do to make their app look better? I would suggest going to the website for material design and get acquainted not necessarily with the finer parts of motion arcs or all those interpolators, but focus on the bigger picture. So to have consistent grid across the entire app, what we call key lines, or what the design calls key lines, vertical and horizontal, where elements align to certain visual rhythm and they don't feel just randomly thrown onto the screen. And so you have your toolbar, you have maybe your maybe like other parts of your Chrome, like the navigation elements in your screen, and then you have the content itself. So it's great when it all aligns to the same grid, and you have a little bit of margins on the sides, and things are not too close to each other. Then you have typography, which is a great way to visually convey the relative importance of different things. So if you talk about something like inbox or like Gmail or like an email app, so if everything has the same typographical language, if everything is the same color, the same size, and the same style, then it's not really easy to scan it. So maybe you would want there to make the sender a little bit bigger, like the sender name, or maybe the title, or like the first few words of the subject to be bold, and that would allow the user to more quickly scan. Depends once again on your content, but I wouldn't recommend necessarily going with too many styles or too many sizes. 3-4 styles used consistently across multiple screens allow the user to kind of get, even on a subconscious level, to get kind of a picture of how to get things done in your app and not necessarily fight to understand where the information is that he or she is looking for. And the last thing, colors. Use a little bit of, especially with material, it kind of leans toward using big splashes of saturated colors, which looks great, especially if it goes into the status bar on Lollipop devices. Identify maybe what we call them accent colors and primary colors. Identify a couple colors
and use them to kind of like, to style the Chrome of your app. So like status bar, action bar, maybe a little bit in the drawer, in the navigation drawer. And use highlights or accents for the floating action button, or maybe for to draw attention to a certain very important element, what you consider an important element. And I think these three go a long way towards emphasizing a little bit more the visual style of the app. And of course, if you have an opportunity to team up with the designer, that's always great. طبعا في الجزئيه ديت او اخر حاجه. My name is Kirill Grushnikov. I've been at Google for the last 5 years. الجزئيه ديت او اخر حاجه كان بيتكلم فيها، كان بيدي شويه نصائح للناس اللي ما عندهمش ديزاينر، بحيث ان هم يصمموا تطبيقات او الواجهه بتاع اليو اي الخاصه بالتطبيقات بتاعتهم. فرق ما بين الراجل اللي هو الديزاينر وما بين الراجل اللي هو الديفلوبر. الديفلوبر ده مهمته كلها ان هو يعمل اكواد، يكود الهارد كود الخاص بالابليكيشنز بتاعتك. بينما الراجل الديزاينر، طبعا الراجل اللي هو الديفلوبر دوت بيبقى كل شغله في الغالب على اللي احنا بنقول عليها الباك اند، تمام، اللي احنا بنستخدم فيها لغه اللي هي الجافا، تمام. ده بالنسبه للراجل الديفلوبر. بس طبعا مفيش مانع ان هو يقدر يكتب باكواد زي الاكس ام ال، بس ده تخصص وده تخصص. طيب الناس الديزاينر دول وظيفتهم ايه؟ وظيفتهم الاساسيه ان هم بيهتموا برسم الموك اب اللي عملوه الانجينير او مهندسين الانظمه ورسموه على ورق. المفروض ان هو يترجم الرسومات ديت لادوات موجوده على الشاشه بتاعتي. طبعا بيستخدم في ده ايه؟ بيستخدم اللغه اللي هي الاكس ام ال، تمام. طيب انا راجل دلوقتي ديفلوبر، ويعني ما عنديش خبره في موضوع الديزاينر، او ما عنديش الوقت اللي انا يعني اللي انا اصمم الواجهه بتاعت التطبيقات بتاعتي. اعمل ايه؟ ممكن ان انت تستعين بحد ديزاينر متخصص في هذا المجال. طبعا المواقع المنتديات برضو موجود فيها ناس كتيره جدا ما شاء الله عليهم، ممكن تستعين بيهم و يعني تستخدم واحد من الناس ديت بحيث ان هو تتعاقد مثلا معاه ان يعمل لك اليو اي الخاص بالابليكيشنز بتاعتك. في برضو بديل تاني ان انت بتروح على الماتيريال ديزاين وتحاول تقرا في الدوكيومنتيشنز الخاصه بالمكتبه ديت، وتحاول تتعلم اللي هي البيزكس الخاصه بالمكتبه ديت وتستعين بيها عشان ترسم التولز او اليو اي بتاعتك. برضو ادى شويه نصائح كده عن الاستايلات والخطوط والالوان. قال لك ما تحاولش ان انت تكتر من عدد الستايل اللي موجود في الابلكيشن بتاعك. خلي دايما يعني اقصى حد يبقى مثلا معاك 3 مستويات للخطوط، اللي هي مثلا الخط الهيدر مثلا بيبقى كبير، الخط مثلا اللي هو السب هيد مثلا بيبقى صغير ميديم شويه، الخط مثلا اللي هي النصوص العاديه مثلا زي السمول، خطوط الازرار مثلا تبقى مثلا كابيتال كلها مثلا، وتبقى بولد مثلا في بعض الاحيان. يعني حاول دايما كده ان التطبيق بتاعك يبقى منظم بشكل ما. يعني لو عرفت تخلي ستايل الابلكيشن بتاعك واحد في كل الشاشات، فطبعا ده افضل بكتير جدا عن ان انت تاخد لكل شاشة ستايل خاص بيها، لان اولا بتريح عينين المستخدم، وفي نفس الوقت يعني بتحافظ على مجهودك لما بتحب تعمل صيانة للشاشات ديت مرة اخرى. وللالوان قال لك الالوان يعني يفضل ان هي الوان تبقى كويسه مريحه لعين المستخدم، وما يبقاش فيه تداخل للالوان. يعني ما تجيش مثلا الوان فاتحه مره واحده جنب مثلا اداه فيها الوان غامقه، لا لازم يكون في تدرج في الالوان. يعني مثلا نقول الهيدر او اللي بيسموه الاكشن بار، ده مثلا ممكن ياخد لون غامق شويه، لو في مثلا اي عناوين تحتيه ممكن تبقى لون فاتح شويه. يعني يبقى في تدرج بحيث ان اللي يقدر يعني يتفرج على الشاشه نفسها تبقى عينيه مرتاحه، تمام، ما ينفرش من تداخل الالوان، ويبقى في ساتيوريشنز تشبع لبعض الصور، ويبقى في صور فاتحه وفي صور غامقه بدون اي تنسيق. يعني انا اعتذر عن ان الدرس فعلا طول مني، ولكن انا بحاول بقدر الامكان وبقدر الميسر بالنسبه لي وبقدر امكانياتي المتواضعه ان انا اوصل المعلومه لاخواتنا اللي لسه مبتدئين في هذا المجال. اسالكم صالح الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.